جعل الله رجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حقا واتم بما يوحى إليك من ربك إن الله كان عليم إن الله كان بما تعملون خبيرا وتوكل على الله كفى بالله وكيلا ما جعل الله رجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل ادعوهم لآبائهم وأقسطوا عند الله إن تعلموا آباءكم وإخوانكم في الدين وما وليكم وليس لكم جناح بما أخذتم لكن تعمدت سلمكم وكان الله غفورا رحيما النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم ونحن بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلى أن دفنوا إلى أوليائكم معروفا ونذلك في كتاب مسطورا وأخذنا من النبيين ميثاقهم ومنهم نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسلسوا صدقهم ويعذب المنافقين وأعد للكافرين عذابا أليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فلسنا عليهم نحو جنود لم تروها وكان الله بما تعملون خبيرا بصيرا إذ جاءكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار بلغت القلوب الحناجر تظنون بالله الظنون هنالك تبلي المؤمنين وزلزلوا زلزالا شديدا وإن يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض فوعدنا رسله إلى غرورا وإذ قال طائفة منهم يا أهل يثرب المنقلب فارجعوا ويستدعون منه نبيا يقولون بيوتنا عورات ومن بعوركم رحمة ولا يجد له من دون الله وليا ولا ناصرا قد يعلم الله المعوقين منكم والقائل لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون بأسا إلا قليلا أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلب عن سنة الحداد حاشية على الخير ولكن فحبط عملهم وكان ذلك على الله يسيرا يحسب العذاب لم يذهبوا ويدري حسب يود لأن بنر في العرب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قتلوا إلا قليلا لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ذكر الله كثيرا من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومنهم من قد أحبوا عليه ومن ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء الله يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما ورد الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا وأنزل الذين ظاهروه من الكتاب من صياصهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورث ولد ودير وأموال وأرضا لم تدعوها وكان الله على كل شيء قديرا يا أيها النبي قل أزواجكم إن الله أعد المحسنات منكن أجرا عظيما يا نساء النبي من يأتي منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطهرا وكان أمر الله مفعولا ما كان على النبي من حرج فيما فرضه الله لنا سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالة الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا ذكرا كثيرا وسبحوا في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدرك لعل الساعة تكون قريبا
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين عادوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الضالين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لا تأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم والذين سعوا في آياتنا معجزين أولئك لهم عذاب من رجس عليم ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك والحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد أفتروا على الله كذبا أم به جنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير ولنا له الحديد أن يعمل السابقات وقدر في السرد وعمل الصالحة إني بما تعملون بصير له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزيغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير يعملون له ما يشاء من محارب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين لقد كان لسبع بمسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور فعارضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من صدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجزي إلا الكفر وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين وقالوا ربنا بعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم وجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور ولقد صدقوا عليهم إبليس ظنه فتبعه إلى فريق من المؤمنين وما كان له عليه من سلطان إلا لنعلم ما يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما لهم منه من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير قل من يرزقكم من السماء والأرض أم يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتنك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون
Wa qala alladziina kafaru lan nu'minu bihadzal qur'ani wala billadzi baina yadayhi walau tara idzal zalimuna mawqufun 'inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'din al-qawli yaqulu alladziina istud'ifu lil ladziina istakbaru laula antum lakunna mu'minin qala alladziina istakbaru lil ladziina istud'ifu anahnu shaddadnakum 'anil huda ba'da idz ja'akum bal kuntum mujrimin wa qala alladziina istud'ifu lil ladziina istakbaru bal makru laili wan nahari ta'muruna an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada wa asarun nadamata lamma ra'awul 'adab wa ja'alna al-aghlala fi a'naqil ladzina kafaru hal yujzauna illa ma kanu ya'malun wa ma arsalna fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna mimma ursiltum bihi kafirun wa qalu nahnu aktsaru amwala wa aulada wa ma nahnu bimu'adzabin qul inna rabbiya yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir walakin aktsarun nasi la ya'lamun wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila sholiha wa ulaika lahum jazaa'ud dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurfati aminun waladina yas'auna fi ayatina mu'ajjizina ulaika fil 'adabi muhdarun qul inna rabbiya yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin wa yawma yashurum jami'an thumma yaqulu lil malaikati ahaula'i iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'budunal jinna aktsaruhum bihim mu'minun fal yawma la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darra wa naqulu lil ladzina dzalamu dhuqu 'adzaban nari allati kuntum biha tukadzibun wa idza tutla 'alaihim ayatuna bayyinatin qalu ma hadza illa rajulun yuridu ayyasuddakum 'amma kana ya'budu aba'ukum wa qalu ma hadza illa ifkum muftar wa qala alladziina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum in hada illa sihrun mubin wa ma atainahum min kutubi yadrusunahu wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir wa kadzdzaba alladziina min qablihim wa ma balaghu mi'syara ma atainahum fakadzabu rusuli fa kaifa kana nakir qul innama a'idukum biwahidah an taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru ma bisahibikum min jinnah in huwa illa nadhirul lakum baina yaday 'adzab qul ma sa'altukum min ajrin wa huwa lakum min ajriya illa 'ala Allah wa huwa 'ala kulli syai'in syahid qul inna rabbi yaqdhifu bil haqqi 'allamul ghuyub qul ja'al haqqu wa ma yubdi'ul badilu wa ma yu'id qul in dalaltu fa inna ma adillu 'ala nafsi wa ini tadaitu fa bima yuhi ilayya rabbi innahu sami'un qarib walau tara id fasi'un fala fauta wa ukhidu min makanin qaribi wa qalu amanna bih wa anna lahum tanawushu min makanin ba'id wa qad kafaru bihi min qabl wa yaqdifuna bil ghaibi min makanin ba'id wa hila bainahum wa baina ma yashtahuna kama fu'ila bi asya'ihi min qabl innahum kanu fi syakkim murib. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu bil khalqi ma yasha innahu ala kulli syai'in qadir. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di wa huwal azizul hakim. Ya ayyuhan nasu dzkuru ni'matallahi 'alaikum hal min khaliqin ghairu la yarzuqukum minas samai wal ard la ilaha illa huwa fa anna tufakun wa yukadzibuka faqad kudzibat rusulun min qablik wa ila turja'ul umur. Ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakumul hayatud dunya wa la yaghurrannakum billahil ghurur. Inna syaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir alladzina kafaru lahum naru jahannam alladzina kafaru lahum adzabun syadid walladzina amanu wa 'amilus sholihati lahum maghfiratu wa ajrun kabir. Afaman suyyina lahu su'u 'amalihi fara'ahu hasana fa innahu la yudillu man yasha wa yahdi man yasha fala tadhhab nafsuka 'alim hasarat innahu 'alimun bima yasnaun. Wallahu alladzi arsala riyaha fatutiru sahaban fasuqnahu ila baladin mayyitin fa ahyayna bil ardi ba'da mautiha kadzalika nusyur. Man kana yuridul 'izzata falillahil 'izzatu jami'a ilahi yas'adul kalimut thayyibatu wal 'amalu sholih yarfa'u walladzina yamkuruna sayyi'ati lahum adzabun syadid wa makru ulaika huwa yabur. Wa law khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqin thumma ja'alakum wajah wa ma ta'malu min unta wala tad'u illa bi 'ilmi
وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرج منه حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجاب لكم يوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله الغني الحميد يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن يكذبك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير ألم تر أنه أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى من عباده العلماء إنه عزيز غفور إن الذين يتلون كتابه وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجرهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور والذي أوحينا إليك من الكتاب والحق مصدق لما بين يديه إنه بعباده لخبير بصير ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك والفضل الكبير جنات عدن يدخلونها يحلون منها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموت ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم نذير فذوقوا فما للظالمين من نصير إنه عليم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفر ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل يعد الظالمين بعضهم بعضا إلا غرورا إنه لا يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير لا يكونون أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فلينظرون إلى سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في الأرض ولا في السماء إنه في السماوات والأرض ولا في الأرض في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإنه لكان بعباده بشيرا بسم الله الرحمن الرحيم ياسين
والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشروا بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم من عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا ما لا يسألكم أجرا وهم مهتدون فذروني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة يريدني الرحمن بضر لا تغني عني شيئا مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المرسلين من المكرمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت لنا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة وأحييناها وخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره ومعاملة أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالرجل القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريته في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثل ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صرخ لهم ولم ينقذون إلا رحمة منا ومتاع إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت لنا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم أزواج في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم
مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تغفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد رجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعين فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانة فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمر كل نقص خلقا فلا يعقلون وما علمناه شعرا ما ينبغي له إن وإلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يزكى قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل هو الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف خطف فاتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أو ما شر خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بل عجبت يسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين أئذا متنا كنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل نعم أنتم داخرون فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون أشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون ما لكم لا تنصرون بل هم اليوم مستسلمون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون فغويناكم إنا كنا غاوين فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون إنا كذلك نفعل بالمجرمين إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون إن لتاركوا آلهتنا لشاعر مجنون بل جاء بالحق وصدق المرسلين إنهم لذائقوا العذاب الأليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزق معلوم فواكه ومكرمون في جنات النعيم على سرر متقابلين يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولهم عنها ينزفون وعندهم قاصرة الطرف عين كأنهن بيض مكنون فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أين كان من المصدقين أئذا متنا كنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون قال هل أنتم مطلعون فاطلع فرآه في سواء الجحيم قال تالله إن كنت لتردين ولولا نعمة
ربي لكنت من المحضرين أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين إن هذا لهو الفوز العظيم لمثل هذا فليعمل العاملون أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم إنا جعلناها فتنة للظالمين إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم إلى الجحيم إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون ولقد ضل قبل مغفر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظروا كيف كان عاقبة المنذرين إلا عباد الله المخلصين ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون ونجيناه وأهله من الكرب العظيم وجعلنا ذريته هم الباقين وتركنا عليه في الآخرين سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وإن لوطا لمن المرسلين إذ نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وإنكم لتمرون عليهم مشركين وبالليل أفلا تعقلون وإن يونس لمن المرسلين وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون أئفكا آلهة دون الله تريدون فما ظنكم برب العالمين فنظر نظرة في النجوم وقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين فراغ إلى آلهة فقال لا تأكلون ما لكم لا تنطقون فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون قال تعبدون ما تنحتون والله خلقكم ما تعملون قالوا ابنوا له بنيانا فالقوا في الجحيم فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين رب هب لي من الصالحين فبشر بغلام حليم فلما بلغ موسى قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلم ضلوا للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين إن من عبادنا المؤمنين إنه من عبادنا المؤمنين وبشر بإسحاق نبيا من الصالحين وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناه فكانوا الغالبين وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين إنهما من عبادنا المؤمنين وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم رب آبائكم الأولين فكذبوا فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين وتركنا عليه في الآخرين سلام على الياسين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وإن لوطا لمن المرسلين إذ نجينا وأهله أجمعين إلى عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وإن من شيعته وإنكم لتمرون على مسلمين وبالليل أفلا تعقلون وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم
فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم ولولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين واستفتهم لربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون فلا تذكرون أم لكم سلطان مبين فأنتم بكتابكم إن كنتم صادقين وجعلوا بين وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون إلا عباد سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين فإنكم ما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من وصال الجحيم وما منا إلا له مقام معلوم وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكر من الأول لكنا عباد الله المخلصين فكفروا به فسوف يعلمون ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون فتولى المخدخين وأبصروا فسوف يبصرون أفبعذابنا يستعجلون وإذا نزل بالساخط فساء صباح المنذرين وتولى المخدخين وأبصرهم فسوف يبصرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق كما أهلكنا من قبل من قرن فنادوا ولا تحين مناس وعجبوا أن جاء منذر منهم وقال الكافرون هذا شيء عجاب وانطلق الملأ منهم ولم واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق أنزل عليه ذكر من بين بل في شك من ذكري بل لما يذوق عذاب أم عنده خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب أم له ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب جند ما هنالك محزوم من الأحزاب كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب إن كل إلى كذب الرسل فحق عقاب وما ينظر هؤلاء إلى صيحة واحدة لما لا من فواق وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود الذئب إنه أواب إن سخر الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق ينظر مشورا كل له أواب وشددنا ملكا وآتينا الحكمة وفصل الخطاب والأذان نبأ الخصم إذا سوروا المحراب إذ دخلوا على داود فوزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بين الناس بالحق ولا تشدد واهدنا إلى سواء الصراط إن هذا خلاف ودس نجد ولنجد واحدة واحدة فقال اغفر لي وعزني في الخطاب قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجي وإن كثيرا من الخلطاء لا يبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم وظن داود أنما فتنه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى والحساب وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب إذ عرضوا عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى تورد بالحجاب ردوها عليه فانطفق مسخا بالسوق والأعناق ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب قال ربي اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب فسخر له ريح تجري بأمر الخوان حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فمن أمسك بغير حساب إن هذا لرزقنا من نفاد هذا وإن للطاغين لشرب جهنم يصلونها فبئس المهاد هذا فليذوقوا حميم وغساق هذا عطاؤنا فمن أو أمسك بغير حساب وإن له عندنا لزلفى حسن مآب واذكروا عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسنا الشيطان بنصب وعذاب اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب وخذ بيدك البعثا فاضرب بي ولا تحنث إنا وجدنا صابرا نعم العبد إنه أواب واذكر عبادنا إسماعيل وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكرا دار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار واذكر إسماعيل والياس وذا الكفل وكل من الأخيار هذا ذكر وإن للمتقين حسن مآب جنات عدن مفتحة لهم الأبواب متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب وعندهم قاصرة الطرف أتراب هذا ما توعدون اليوم الحساب إن هذا لرزقنا ما لم نفاد هذا وإن للطاغين لشرب مآب جهنم يصلونها فبئس المهاد هذا فليذوقوا حميم وغساق وآخر من شكله أزواج هذا فوج مرحب معكم لمرحبا بهم إنهم صالوا النار قالوا بل أنتم لمرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزد عذابا ضعفا في النار وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعد من الأشرار أتخذنا سكرا أم زاغت عنهم الأبصار إن ذلك الحق تخاصم أهل النار قل هو نبأ عظيم قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون إذ يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين وإذا سويت ونفخت فيه بروحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين قال أنا خير من خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنتي إلى يوم الدين قال رب فانظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم قال رب
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال فالحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين إن وإلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين بسم الله الرحمن الرحيم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم ما خلقنا السماء إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا يقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من وكاذب كفار لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه والله الواحد القهار خلق السماوات والأرض بالحق يكبر الليل على النار ويكبر النار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى إن في ذلك ألا هو العزيز الغفار خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام 8 أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات 3 ذلكم ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضى لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور وإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولنا نعمة منا وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل الأندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار أمن وقانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر آخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين قل الله أعبد مخلصا قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دوني قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين لهم من فوقهم عباد فاتقون والذين اجتنبوا الطاغوت يعبدوها وأنابوا إلى ظلام البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوق غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فترى مصفرا ثم يكون خطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد أفمن يتقي بوجه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون كذب الذين من قبلهم فأذاقهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الخزي في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون
يعلمون ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون قرآن عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون ضرب الله مثلا رجلا في شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل أفرضتم ما تدعون من دون الله إن أردني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أردني برحمة هل هن ممسكات رحمتي قل حسبي الله عليه توكلت عليه يتوكل المتوكلون قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتي عذاب يخزي ويحل عليه عذاب مقيم إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليهم بوكيل وما أنت عليهم بوكيل الله يتوفى الأنفس حين موتها والذي لم يمت في منامها فيمسك الذي قضى عليها الموت يرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون الشفاعة شيئا ولا يعقلون قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أن تحكم بين عبادنا فيما كانوا فيه يختلفون ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدلهم سيئات ما عملوا وبدلهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون وبدلهم سيئات ما كسبوا وحق بهم ما كانوا به يستهزئون فإذا مس الإنسان الضر دعانا ثم إذا خولنا بهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساحرين أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين بل قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين ويوم القيامة ترى الذين كذبوا الله على وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين وينجي الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم سوء ولهم يحزنون
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطوية بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ في أخرى فإذا هم قيام ينظرون وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم ما يفعلون وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم يتلو عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حق الكلمة على الكافرين قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم من لا سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم الغافر الذنب وقبل الذنب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسول ليأخذوا وجادلوا بالباطل ليدحضوا بالحق واتخذوا فأخذهم فكيف كان عقاب وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وادخلهم جنات عدن الذي وعدهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذريتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير والذي يريكم آياته وينزلكم لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون رافع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلق يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار اليوم تجزون كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير أولم
يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وأثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسل بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أن يظهر في الأرض الفساد وقال موسى إني أعوذ بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه وتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يكن كذبا فعليه كذبه وإن يكن صادقا يصيبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب يا قوم لكم الملك اليوم الظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهلكم إلا سبيل الرشاد وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب مثل داب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب السماوات فاطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في دباب وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهديكم سبيل الرشاد يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار تدعونني لأكفر بالله وأشرك بما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد فوقاه الله سيئة ما مكر حق بآل فرعون سوء العذاب النار يعرض عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب قالوا أولم تكن تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع مال ولا بن يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا
على بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان آتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغ فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير لخلق السماوات والأرض وما خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون ذلكم الله ربكم كانوا بآيات الله يجحدون الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين هو الحي لا إله إلا هو فادعوا مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينة من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين والذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون والذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون ثم قيل لهم أينما كنتم ثم قيل لهم أينما كنتم تشركون من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم تكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين فاصبر إن وعد الله حق فإما نرينك بعض الذين نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم عليها وعلى الفلك تحملون ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم أشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحق بهم ما كانوا به يستهزئون فلما جاءت رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحق بما كانوا به يستهزئون فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركون فلم يكن ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل من الرحمن الرحيم كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعقلون بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إنا عاملون قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه
وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا وكرها قالتا أتانا طاعين وقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صيحة مثل صيحة عاد وثمود إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإن بما أرسلتم به كافرون فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام ناخسات لنذيقهم من عذاب الخزي في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أعز وهم لا ينصرون وأما ثمود فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الأولى بما كنتم تكسبون ونجينا بما كانوا يكسبون ونجينا الذين آمنوا كانوا يتقون يوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم أبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أردكم فأصبحتم من الخاسرين فإن يصبروا فالنار مثوى لهم ويستعتبوا فما هم من المعتبين وقيضنا لهم القرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم من وحق عليهم القول في يوم من قد خلت من قبل من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون ذلك جزاء أعداء الله إلى النار فهم فيها لهم فيها زفير لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلنا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالذي جنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالذي فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر ولا يسجدوا للشمس وللقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزل عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحيانا وهي موتى إنه على كل شيء قدير إن الذين يلحدون في آياتنا ليخفون علينا أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة يعمل ما شئتم إنه بما تعملون بصير إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من
من بين يديه ولا من خلف من خلفه تنزيل من حكيم حميد ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب عظيم ولو جعلنا قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل وللذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذان مغرور وعليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم لفي شك منه مريب من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرة من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذانك ما منا من شهيد وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما له من محيص لا يسمع الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط ولئن أذقناه رحمة من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى ولننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم بمن أضل ممن هو في شقاق بعيد سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكفي بربك أنه على كل شيء شهيد ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم ألا إنه بكل شيء محيط. بسم الله الرحمن الرحيم حميم عين سين قاف كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك أو له العزيز الحكيم له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إنه هو الغفور الرحيم والذين اتخذوا من دونه أولياء غافلون عليهم وما أنت عليهم بوكيل وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق بالجنة وفريق بالسعير ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب من عمل فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدرك لعل الساعة قريب
يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق ألا إن الذين يمارون في السعد لفي ضلال بعيد الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إنه لغفور شكور أم يقولون افتروا على الله كذبا فيشاء الله يختم على قلبك ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور وهو الذي يقبل توبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنط وينشر رحمته وهو الولي الحميد ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام يشاء يسكن الرياح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما خطبوا هم يغفرون والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين ولا من انتصر بعد ظلم فأولئك ما عليهم من سبيل إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل وتراهم يعرضون عليها غدوا وعشيا وترى المجرمين وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهلهم يوم القيامة ألا إن الظالمين في عذاب مقيم وما كان لهم من أولياء ينصرونه من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفر لله ملك السماوات والأرض يخلق من يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء ذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور بسم الله الرحمن الرحيم حميم
والكتاب المبين إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون وإنه في الكتاب لدينا لعلي حكيم أفنضرب عنكم الذكر صفا أن كنتم قوما مسرفين وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتي من نبي إلا كانوا به يستهزئون فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين ولئن سألت من خلق السماوات والأرض ليقولون خلقهن العزيز العليم الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون والذي نزل من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإن على ذهاب به والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين أم اتخذ مما يخلق بنات وأشواكم بالبنين وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ضل وجهه مسودا وهو كظيم أو من ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون قل أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك وقالوا بل متعت هؤلاء وآباهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين وينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين فإما نذهبن بك فإن منهم منتقمون أو نرينك الذي وعدناهم فإن عليهم مقتدرون فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين فلما جاءتهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون وما نريه من آيات إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين
فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلقون وإنه لعلم للساعة فلا تمترون بها واتبعون هذا صراط مستقيم ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة وليبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون يطاف عليهم بشحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك قال إنكم ماكثون لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون أم يحسبون أن لا نسمع سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب أم يحسبون أن لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين سبحان رب السماوات والأرض رب العرش سبحان رب السماوات والأرض رب العالمين سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون ولئن سألت من خلقهم ليقولون الله فأنا يؤفكون وقيله يا ربي إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاشفع عنهم وقل السلام فسوف يعلمون بسم الله الرحمن الرحيم حميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين بل هم بشك يلعبون فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون أن لهم ذكر وقد جاءهم رسول مبين ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون إن كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون يوم نطبش البطشة الكبرى إنا منتقمون ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين وألا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين وإني أعوذ بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين كذلك وأورثناها قوما آخرين وما بقت عليهم السماء والأرض وما كانوا منذرين ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين ولقد اخترناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون
Inna yawmal fasli miqadum ajma'in yawma la yughni maulan 'an maulan syai'a wa lahum yansharuna illa man rahimallah innahu huwal 'azizur rahim. Inna syajarataz zaqum ta'amul atim kal mughl yaghli fil butuni ka khalil hamim khuduhu fa'tilu ila sawa'il jahim thumma subu fawqa ra'si min adabil hamim duqa innaka antal 'azizul karim. Inna hadha ma kuntum bihi tamdarun innal muttaqina fi maqamin amin fi jannati wa 'uyun yalbasuna min sundusi wa istabraqin mutaqabilina kadzalik wa zawwajnahum bi hurin 'ain yad'una fiha bi kulli fakihatin aminin la yaduquna fiha al-mauta illa al-mautatal ula wa waqahum adabal jahim fadlan min rabbik dzalika wal fawzul 'adzim. Fa inna ma yassarna bilisanika la'allahum yatadhakkarun fartaqib innahum murtaqibun. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim tanzilul kitabi minallahil azizil hakim. Inna fis samawati wal ardi la ayatin lil mu'minin wa fi khalqikum wa ma yabuthu min dabbatin ayatul liqaumin yuqinun wa ikhtilafil laili wan nahari wa ma anzala minas sama'i min rizqin fa ahya bil ardi ba'da mawtiha wa tasrifir riyahi ayatul liqaumin ya'qilun. Wailul likul tilka ayatul natsluha 'alaika bil haqq fa bi ayyi haditsin ba'da wa ayatihi yu'minun. Wailul likulli afakin atim yasma'u ayati la tutla 'alaihi thumma yashiru mustakbiran ka'lam yasma'ha wa basyiru bi'adzabin alim. Wa idza 'alima min ayatina syai'an ittakhadhahu huzwa ulaika lahum adzabun muhin min warahim jahannam wa la yughni 'anhum ma kasabu syai'a wa lam takhudhu min dunillahi awliya wa lahum adzabun 'adzim. Hada huda waladina kafar bi ayati rabbihim lahum adzabun min rijsin alim. Allahu ladzi sakhkhara lakumul bahra litajriyal fulku fihi bi amri wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Qul lil ladzina amanu yaghfiru lil ladzina la yarjuna ayyama liyajziya qauman bima kanu yaksibun. Man 'amila sholihan fali nafsihi wa man asafa 'alaiha thumma ila rabbikum turja'un. Wa laqad atayna bani Israila al-kitaba wal hukma wan nubuwwata wa razaqnahum minat thayyibati wa faddalnahum 'alal 'alamin wa atainahum bayyinatin minal amr famakhtalafu illa min ba'di ma ja'ahumul 'ilm inna rabbaka yaqdi bainahum min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Thumma ja'alnaka 'ala syari'atin minal amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladziina la ya'lamun innahum la yughnuka minallahi syai'a wa inna dhalimina ba'dhum awliya'u ba'd wa huwa waliyul muttaqin. Hadza basyirul linnasi wa hudaw wa rahmatul liqaumin yuqinun. Amasibal ladziina jataru sayyi'ati an naj'alhum kal ladziina amanu wa 'amilus sholihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Wa khalaqallahu samawati wal arda bil haqq walitujazza kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudlamun. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu adallahu Allahu ala ilmi wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi syawa wa may yahdihi min ba'dillahi afala tadhakkarun. Wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa ma yuhlikuna illa ad-dahr wa ma lahum bidzalika min ilmin in hum illa yadunnun. Wa idza tutla 'alaihim ayatuna bayyinatin ma kana hujjatuhum illa an qalu tu bi abaina in kuntum shadiqin. Qulillahu yuhyikum thumma yumitukum thumma yajma'ukum ila yaumil qiyamati la raiba fihi walakinna aktsara nasi la ya'lamun. Walillahi mulkus samawati wal ard wa yawma taqumus sa'atu yawma idzi yakhsarul mubtilun. Wa tara kullu ummatin jathiyah kullu ummatin tud'a ila kitabiha al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. Hadza kitabuna yantiqu 'alaikum bil haqqi inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Fa ammal ladzina amanu wa 'amilus sholihati fayudkhiluhum rabbuhum fi rahmatihi dzalika wal fawzul mubin. Wa ammal ladzina kafaru afalam takun ayati tutla 'alaikum fastakbartum wa kuntum qauman mujrimin. Wa idza qila inna wa'dahu li haqqin was-sa'atu la raiba fiha qultum ma nadri mas-sa'ah inna dunu illa dunna wa ma nahnu bimustayqinin. Wa badalahum sayyi'atu ma 'amilu wa haqqa bima kanu bihi yastahzi'un. Wa qila liyawma nansakum kama nasitum liqa'a yaumikum hadza wa ma'wakumun nar wa ma lakum min nasirin. Dzalikum bi annakum takhadtum ayati llahi huzwa wa kharratkumul hayatud dunya fal yawma la yukhrajuna minha wa lahum yusta'tabun. Falillahil hamdu rabbis samawati wal ardi rabbil alamin wa lahul kibriya'u fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim.
Persiapan sholat asar. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله
عباد الله رجال الله أغيثونا لأجل الله وكونوا عوننا لله عسى نحظى بفضل الله ويا أقطاب ويا أنجاب ويا سادات ويا أحباب وأنتم يا أولي الألباب تعالوا وانصروا لله سألناكم ولي زلفى رجوناكم وفي أمر قصدناكم فشدوا عزمكم لله فيا ربي بسادتي تحقق لي إشارتي عسى تأتي بشارتي ويسهو وقتنا لله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت على كل شيء قدير اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام وحين ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام تبارك ربنا وضعنا يا ذا الجلال والإكرام لا يا رب أنت مولانا سبحان الله صلى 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 الله سبحان الله العظيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله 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 أستغفر الله العظيم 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 أستغفر الله أستغفر الله العظيم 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 أستغفر الله أستغفر الله العظيم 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 صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا معبود إلا الله لا مقصود إلا الله لا مطلوب إلا الله لا موجود إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشهده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا ما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يضحكهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشهده إلا بإذنه
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يضحي حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يضحي حفظهما وهو العلي العظيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالغد وتنفرج بالغرب وتغضب الحوائج وتنال بالغيب وخص الخواتم واستسقى الله كريم وعلى آله وصحبه في كل مد ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به الغد وتنفرج بالغرب وتغضب الحوائج وتنال بالغيب وخص الخواتم واستسقى الله كريم وعلى آله وصحبه في كل مد ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالغد وتنفرج بالغرب وتغضب الحوائج وتنال بالغيب وخص الخواتم واستسقى الله كريم وعلى آله وصحبه في كل مد ونفس بعدد كل معلوم لك الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الفاتحة بسم الله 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد الناعمين حمد ينفي نعمة مسجدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتحين من خذنا سبق رسول الحق بنا والهدي الى صراطك المستقيم صلى الله عليه وسلم قدر ومقدار عظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال بيته رزق الفضح يا باسط الذي يبسط رزقا لمن يشاء بغير حساب وبسم لنا رزقا حلالا واسعا مباركا من كل جهل من خزائن غيبك بحرمة ما خلق وفضلك وكرمك بغير حساب اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ربي اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا الحمد لله الذي فضلنا على كثير من المؤمنين ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي والأعمال الصالحة
وأن أعمل صالحا ترضى واصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. يا الله بيا يا الله بيا يا الله بيا يا الله بيا بحسن الخاتمة. الله بيا يا الله بيا يا الله بيا يا الله بيا بحسن الخاتمة. يا الله بيا يا الله بيا يا الله بيا يا الله بيا بحسن الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم عنه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع يا ربي. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع يا ربي. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع يا ربي. صلى الله ربنا على نور المبين عمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. liridhaillah wa li syafaati rasulillah wa li husnul al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati sangiron kami jazuli wasmi usulul wa dzurriyyati wa alifatihi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la maghdubi alaihim wa la dhalin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Tanzilul kitab minallahil azizil hakim. Ma khalaqnas min ardi wa ma bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma. Walladzina kafaru amma unziru mu'ridun. Ularatu madadun min dullahi aruni madahul mirardi amlahu syarikum fis samawat ituni bikitabim min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Wa man adul madun min dullahi mastadau ila yaumil qiyamati aw ma'an du'aihim ghafilun. Wa idza kusrana sukanu lahu a'daa wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Fajatu alim ayatuna bayatin qala alladziina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum hadza sihrun mubin. Am yaquluna aftara qul istara fala tamlikuna li minallahi syai'a wa antum tufiduna fi kafa bi syaitan baini wa bainakum wa huwal ghafurur rahim.
قل ما كنتم بدعا من رسول وما أدري ما يفعل بي ولا بكم نتبع إلا يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين Quratum ingkana min dillah wa khabatum thumma faqatum bima dhalam man ma syahida syaitum bani Israil ala mithwan mustaqbatum innallaha la yahdil qaumal kafirin innallaha la yahdil qaumal zalimin wa qala alladziina kafaru lil ladzi maru kana khairam ma sabaquna ilaihi wa illam yatudum bi fa sayakuna hadza ifkum qadim wa min qabli kitab Musa imama wa rahmah wa hadza kitabun satun yasran lisan arabiyyal yunzilul ladzina zalamu wa busra lil muhsinin innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu fala khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun ulaika ashabul jannati khalidina fiha jazaa'an bima kanu ya'malun wa wasana al-insana biwalidayhi ihsana hamalumuha kurha wa wadal kurha wa hamluha fi thalathu salasuna sahra hatta idza balagha arba'ina sana qala rabbi anzurni ashkura ni'mati anta alaihi wa ala ni'mati asra wa anna masalika tarda wa sulih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin ulaika alladzina nataqabbalu anhum wasarama amilu wa natazawwaju dengan sayang fi asfal jannah wa dasiti alladzi kanu yuhadun waladzi qala liwati fa maqala waladzi qala liwati liwati bila mata atani min qadwal min qalbi aku wastaghinal wa laka amin inna da'wa yaqulu ma hadza ila asatirul awalin ulaika dakhalu qalu fi min qablihim wal man walsinam kanu khasirin wa likullin darajatun ya'malu 'alayhi fa'amalu wa hum la yudhlamun wa yawma yaradul ladzina kafaru 'alan nar adhabtum thayyibatan fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha kalimatu zalan bima kuntum tasaruna fil ardi bi ghairi haqqi wa bima kuntum tafsukun wa zakur akhad idza raqam fil qadar wa qadadun bi yadi wa min khalfihi alla ta'budu ila Allah inni akhafu 'alaikum 'adzaba yaumin 'adzim qalu wa jita litafina wa litafitana adlan alida fa'dana bima ta'uduna in kunta minas shadiqin qala mal ilmu 'inda Allah wa lakum ma usbirakin arakum qauman tasalun falamma ra'adhum mustaqwi awtatim qalu hadza 'aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bi rihum fiha 'adzabun alim tutanu qala anbiya min paswala yura illa masakinuhum kadzalika najzil qaumal mujrimin padahal makan fi bajal sama absar afdang makan sama wala amin min syar'i dzikran satu nabiyatul haqabihim ma kanu biyastahzi'un walaqad ahlakna ma khalaqum min al-qura wa sarrafna al-ayati la'allahum yarji'un walan subhanahu min dunillahi qurban aliyah bal adallu anhum dzalika ifhu wa ma kanu yaftarun wa sarafna ilaika nafal jinna yastami'una al-Qur'an falamma hadara qalu ansitu falamma qudiya walau ila qaumihim mundirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi al-haqqi wa ila tariqim mustaqim ya qaumana ajibu da'i Allah ya'minu biyahilakum min tukum min 'adzabin alim wala malajum saya wala sabu inspiratu alaihi salam min dunihi awliya ulaika fi dhalalim mubin awalam yarau alam anar khalaq sanadha alam ya biqal ala ayyumata bala innahu ala kulli syai'in qadir wa yawma yaradul ladzina kafaru 'alan nar alaysa hadza bil haqq qalu bala wa rabbina wala fadhuqul 'adzaba bima kuntum takfurun fasbir sabaraka wasbir kama sabara ulul azmi wa rasul wal kasbirahum ka'annahum yama yu'adun dalam basu ila sa'atin min haring balagh balagum fal yuhlaku illal qaumul fasiqun bismillahirrahmanirrahim alladzina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum
walladzina amanu wal amanu bima nuzila ala Muhammad wal haqqu bi rabbihim kafaru an syai'in wa salaha balahum dzalika bi anna lakabu tabalu wa anna haqqu bi rabbihim kadzalika yadribullahu lin-nasi amsalahum فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أسخنوا وشدوا الوثاق وإما من نبت وإما فتن حتى تضربوا أوزارها ذلك ولو شاء تكمل والقل يضربتم بباب والذين قتلوا في سبيل الله فليضل أعمالهم وسيثبت لهم ودخلوا الجنة عرفها لهم يا أيها الذين آمنوا ينصروا ويثبت أقدامكم إن والذين كفروا فضل أعمالهم ذهب كانوا ما أنزلوا فأحبطوا أعمالهم أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها ذلك بأن الله مرضي وأن الكافرين لا مولى لهم إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم وكيف شجعت بقيت من قريتك التي أخرجتك أهلكنا فلا ناصر لهم أفمن كان من سوء عمل واتبعوا أهواءهم مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن أنهار من لم يتغير طعمه أنهار من خمرة لذة للشاربين وأنهار من عسل مسفى ولو فيها من كل ثمرة ومغفرة من ربهم كمن وخالد في النار وسوقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم ومنهم ما يستمع إليه حتى إذا خرجوا من إذا قالوا الذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين أتبعوا على واتبعوا أهواءهم والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم ولينظروا إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها وأن لهم إذا جاءهم ذكرهم ولم أنه لا إله إلا الله استغفر ذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم ويقول الذين لا نزل سورة فإذا أنزل محمد وذكر فيها القتال ورتلت يقول برضو ينظروا إلى نظر مغشي علمات فأولى لهم طاعة وقل معروف فإذا سلموا الله صدقكم لكان خيرا لهم وليس أنتم في الأرض تقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله وصموا أبصارهم أفلا تتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها إن الذين تتلو على أدبارهم من بعد ما تبين الشيطان لهم ذلك من كانوا ما نزلوا شرطين في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم وكيف إذا تدعون لا يتربجوا بعد لهم ذلك ما هو ذلك بأنكم ذلك بأنكم ما سأقوله أسقوا آخره وأنه فأحبطوا أعمالهم وحفظنا في من أذن ألا يخرج الله أذغانهم ولو نشاء لعلتهم باسمهم ولترهم في لأن القول والله يعلم أعمالكم لنبلونكم حتى نعلم جاهدين منكم وصابرين ونبلو أخباركم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا رسوله من بعد ما تبين لهم الهدى لا يضر الله شيئا وسيحبط أعمالهم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله والرسول ولا تبطلوا أعمالكم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم ولا تنواتوا إلى سماء الأعلى والله معكم ولا يتركم أعمالكم إنما الحياة الدنيا والهو وإن تؤمنوا وتتقوا أجر ولا يسألكم أموالكم يسألكم apa يبيكم فتبخل ويخرج أضغانكم تنفقوا في سبيل منكم ما يبخل فإنما يبنصب الغني وأنتم الفقراء وتتولوا استبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا
yaghfir lakum wa minta min takhranti manimatu alaika wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansurukallahu nasran aziza walladzi arsala sakinata fi qulubihim yasu imanan ma'a imanihim walillahi junudus samawati akana Allahu aliman hakima yudkhilul mu'minina minal jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha sa'ni ma kana dzalika 'inda Allah fawzan 'azima wa yu'adzibul munafiqina wal munafiqatu wal musaqati dhannina billahi dhanna sau alaihim dairatu sau wa qatulu alaihi wa an jahannam wa sa'at masira walillahi junudus samawati wal ardh wa kana Allahu 'azizan hakima inna arsalnaka syahidan wa basyiran nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziru wa tuwaqqiru wa tusabbihu bukratan wa asila innal ladzina yubayyunaka innama yubayyuna Allah yadullahu fawqa aydihim wa nasba inna ma yakunu ala nafsi wa man afa bi ba'ata 'alaihi Allah fa sayutihi ajran 'azima sayaqulu khalafuna min syaqatna saqulana amara wa ahluna fastaghfir lana yaquluna plastima la fi qulubihim qul fa yaqulu syai'an in aradatu in aradan aw aratum nafha bal kana Allah bima ta'maluna khabira bal danantum ma'lan qabarun ila bi fatawajuna dzalika fi qulubihim wa danantum danasau wa kuntum qauman bura wa man min billah sulih fa inna atana lil kafirina sa'ira walillahi mulkus samawati wal ardh yaghfiru yu'adzim asya wa kana Allahu ghafurur rahim sayaqulu khalafu idza qadaratum ila ma ghani wa ta'khudhu daruna nattabikum yuridu yabtulu yabtulu kalam Allah qul tatabuna qala qala mutbi'an qalahu qala tabi qala qala min qabl fasalu balatuna bal kanu yafqahuna illa qalila qul al mukhalafina min al-arab satuna ala qaumi uli basin syadidin taqadul muslimun wa in tutiu yu'tikumullahu ajran hasana wa anta tawallama wa anta tawallama tawallatum min qablu yu'adzib 'adzaban alima laisa ma kharaju wal mar kharaju wal mar harad umitillah rasulul jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa la yu'adzib 'adzaban alima laqad radiyallahu 'anil mu'minina yubanu laqad radiyallahu 'anil mu'minina yubanu tasaddir fa alima ma fi qulubi an salasakan atalihi wa fa sabat fathan qariba wa bahun wa kana Allah 'azizan hakima wa adulun wa walitakul an wa wajhakum siratan mustaqima wa khulalam taquluna qad khatu ya wa kana Allah 'ala kulli syai'in qadir wa laqad qabla thumma rajtum wa yawma nasira wa salatu qad ulama min qabl wa lan tajida li sunnatillahi tabtila wa takafa adam batil maka tamim batil an adfara alaihim wa kana Allah bima ta'maluna basira humul ladzina kafaru suddu wal masal haram wal hadiya ma'tufan ayyablugha mahillah wala la yasalu mu'minu man syabana sa'umat lam tadu anta taubat bi patosibam min maratum bi ghairi ilm yadkhulu fi rahmati ma yasha wa tasalu 'adzaban adkaru minhum 'adzaban alima ij'al ladzina kafaru fi qulubil hamiyata hamiyati jaywa anzalna sakinatan ala mu'minina wa sama kalimat taqwa wa kana haqqan bi alaha wa kana Allah bi kulli syai'in alima laqad sadaqakum rasuluhu ru'ya bil haqq la tadkhulunna al-masjidal harama insya Allah aminin muhalliqina usama qafsir takhafun fa'alim lam tawassalam min duni dzalika fathan qariba walladzi asratul birutul haqq yudru ala tuni kulli wa kafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah walladzi mawasitu kafaru kama wa aqra kama banu raqab rawa banu burqan sujata yabda'u fadlan min Allah wa ridwana simahum fi min athari sujud dari mathum fit Taurat wa mathaluhum fil Injil asari akhsha syadu asabastawa ala suqi yujibu juru aliyadhi bimul kuffar wa udulatina amanu wa satu minhum maghfirata wa ajran 'azima bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulihi wattaqullaha
innallaha sami'un alim. Ya ayyuhalladzina amanu asfaqu sotin nabi azwatul bil kharil asfaqu bil kharil kasar bi'atul ba'dil atafata amak wa antum la tashurun. Innal ladzina yutuna walaikan tahfunu qulubahum taqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Innal ladzina yutuna kamira al khujuri aktsarum la yaqilun. Walau annahum sabaru hatta taqusa ila lakana khairan lahum wallahu ghafurur rahim. Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum binaba'in fattabi'u kama biyatin watusbihu ala ma fa'altum natimin wa'lamu anna fikum rasulullah la yutim khairan malakan malakan ila kadim malakan kaman ila kulli masab ila kun wala suqwal nisyan ulaika murasyidun fadlan min Allah wallahu alimun hakim. Wa in ta'ifatan minal mu'minin tadawu asalaku bainahuma wa daqatu al-qur'an qadru rati tabi khatata fi ila amrillah wa in fa'al bainahuma bil 'adli wa qawsiyatu innallaha yuhibbul muqsitin. Innamal mu'minuna ikhwatun fasru bain akhaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Ya ayyuhalladzina amanu askhar qaumun min qawmin sayakunu khairan minhum lan sayakunu khairan minhum wala talmizu anfusahum la tanabazu bil alqab bisalismul fusuqu batal iman wa man taba fa ulaika humul zalimun. Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhanni inabadudh-dhanni ismun tasawwa tabba'tum ba'dhum yuhibbu ayyukhibatu lama akhimatan faqaritumu wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Qala tu'anu amanna qalam tu'minu walakin qulu assalamu ala ma tudkhilul iman fi qulubikum wa yuti'ullaha rasulahu la yalitkum min amalakum syai'a inna amal minati an billah rasuli thumma tawajjatu bi thumma lam tarwajatu bi tasabu semacatu wajatu bi amsihim ulaika musyatiqun qul tu'ala bitin qul atu'ala bitin wa Allah ya'lamu ma fil ard wa Allah bi kulli syai'in alim. Yamunnuna 'alaika saqul umur yamunnu 'alaika assalamu la tamunnu 'alayya isnakum bal yamunnu 'alaikum alhatakum lil imani in kuntum shadiqin. Innallaha ya'lamu ghaibas samawati wal ard wallahu basirun bima ta'malun. Bismillahirrahmanirrahim. Qaf wal Qur'anil Majid bal ajibu an ja'ahum min qala qur hadza syai'un ajib aidza minakun turaba dzalika raj'un ba'id adzaliman naqus ra'du minhum wa indana kitabun hafiz bal qad bil haqqi lamma ja'ahum fi amri marij afam tur ila sama faqum kaifa banan wa sajja wa malaha min furuj radum atala qana fi rasya ambatna fi min kulli zawjin bahij tabsirata dzikra likulli 'abdin munib wa nasalam samai ma'am barang babat tapi jannatu habbal hasid wa nara basyatala tal'un adid rizqan liman wa ahyana fi batamaita kadzalikal khuruj kadza ma'atu afina wa ikhwana lud asbakat wa kuntuba qulun qad khalaqu 'ain afana bil afa'ina bil khalqil awwal bal hum min ma labasin min khalqin jadid. Walaqad khalaqna insana wa na'lamu ma tusibuna wa na'lamu ma tusibuna wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Bitalaqal mutalaqiyan 'ala yamin wa 'ala shimali qa'id. Wa lafzu min qawlin illa la tayraqibun atid. Wa ja'at siratul maut bil haqq. Dzalika ma kunta min ta'khir wa nufikha fi sur. Dzalikal yaumul wa'id. Wa ja'at masim ma saikum wa shahid. Yang qad fi qatlaha fa saqidha ka fa ya bahadid. Wa qala qarinu hadza bal tayyad al-qiyam fi jahannam kullu kafarin anid manali khatimutim mutatim murib al jamal akhir wa alqiya fil adzab syadid qala qarinu rabbana ma daghid walakin kana fi dhalalin ba'id qala tajmata ya qaddam wa qad tawa ilaikum bil wa'id ma jaddu ma talqal wa ma tajama nabi dhalamil abid ya ma jannah halim talati wa taqul hal min masjid
وزرجان واسر من جنتان غرب عين هذا ما توعد لكل أف حافظ من خشر في الغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بالسلام ذلك يوم الخلود لهم ما شاءوا فيها ولدينا مزيد وكما أهلنا قبل من قرن وشدت من بعد sang manaqabu bil bilad hal min makhis inna fi dzalika dzikra liman kana qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid walaqad khalaqna sirata wa ma min fi satami ma masana min lugub fasbir ala ma yaqulu sabi wa hamdulillah qabla dul sami qabla al ghurub wa min allahi fasaybat bana sujud wastamina tirmati ma kam mumunati mimma kan qarib ya masun haqq dzalika al khuruj inna nasru alaina yasir nahnu ayum aku wa nahnu alim ma yaqulu ma ta'ala bijabaring wa dzakir bil qur'ani ma yakhafu wa'id bismillahirrahmanirrahim wadh-dhariyati dharwa falhamilati mikrab faljariyati yusra falmuqassimati amra innama tu'atuna lasadiq wa innaddina lawaqi' was-samaa'i dzatil hubuq innakum lafi qawlin mukhtalif yufaq man uzik kudalal kharrasun ladunum bi khamun sa'un yasalun ayyana yamuddin yahum 'alan nar yuftarun dzuqu firatum hadrati kuntum bi tastajilun innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidna ma atramu awalhum inam kanu qabla dzalika musinin kanu qalilan minal laili ma yahjaun wa bil asrum yastaghfirun wa fi amhaqul lisaili wal mahrum wa fi ardi ayatul lil muqinin wa fi amsu afala tubsirun apa sama berarti innal haqqu mislama annakum tangta wala salamun qawmun munkarun faraqa ila ahli baza bi'atin samin faqrabu ilam qal ala taqlun wasamin khufah wasamin khifah qal taqbal basru bi gulamin alim faqul tiratu bi satin fasaqat waqa wajha waqal azim hakim qalu kadzalika qala rabbuk innahu wal hakimul alim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال فما خلقكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عنهم حجرة من طين مسومة عند ربك للمسرفين وأخذنا ما كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وذرنا فيها أذية للذين يخافون عذاب أليم وفي موسى إذ أرسلنا فرعون بسلطان مبين فانتظرونه وقال ساحر أو مجنون وأخذناه جنة فنبذ بالجم وهو منين وفي آدنا درس عظيم ريح العظيم ما تدر من شيء أتته جمع سوق رمين وفي ثمود قيل لهم تمتوا حتى حين فتعمر ربي وخدم الصيب وهم ينظرون وما استد من قيامه وما كانوا منظرين وما كانوا منتصرين وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين والسماء بنيناها بيد وإنا لموسعون والأرض فرشنا لمن مهدون ومن كل شيء خلقنا زوجا لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إن لكم نذير مبين ذلك ما جل ولا تجعلوا مع الله آخرين لكم نذير مبين وذلك ما أتى رسول قال ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم ضالون فتول عنه وما أنت بمندوم فذكر فإن ذكر تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد من رزق وما أريد أن يطعمون إلا برزق كنتم قوة متين إن الذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون بسم الله الرحمن الرحيم والطور والكتاب مسر في ركب منشر البيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المحجور إن ذا بربك الواقع ما لم ينتهي يوم تمر السماء مورا ونسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين الذين في خوض يلعبون يوم يعادون النار جهنم دعاء هذه النار التي كنتم بها تكذبون أفسحر هذا ما لا تنسر الإنسان فاصبروا ولا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون إن المتقين في جنة وعيون وإن المتقين في جنة ونعيم أخذ ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك مسرفين ووقاهم ربهم عذاب اليمين
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعلمون متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يدركون والذين آمنوا وتبعثهم ذريتهم بالإيمان ألحقنا ذريتهم وما لسنا من أمر من شيء كل امرئ بما كسب رهين وامتدنهم بفاكهة ولحم مما يشتهون يتنازعون فيها كأسا لهم فيها ونتوسم ويطاف عليهم كلمن لهم لؤلؤ المكنون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا من قبل في أهلنا مشركين قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشركين فمن الله علينا وقنا تبسمهم إنا كنا ندعوه إنه البر الرحيم إن من قبل ندعوه إنه البر الرحيم وذكر فإن ذكر فما أتى بنعمة ربك بكين ولا مجنون أم يكون شر نتربص به ريبا من نتربص إني معكم من المنذرون بصير أم تمرهم أحلامهم يداءهم قوم طاغون أم يقولون القول فليدعو أحد مثلي إن كانوا صادقين أم خلق منه ريشا أم خالقون أم خلق السماوات والأرض لا يوقنون أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون أم لهم السلام يسلمون فيه فليأتي مسلم بالسلطان مبين أم له البنات لهم البنون أم لسنا مجر فهم بمغرام مسالون أم عندهم الغيب فهم يغضبون أسمن حمل ربك ولا تكون كذا أم يريدون كيدا فنتنا كافرهم الماكدون أم لهم إله غير الله أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون وإن يروا كسفا من السماء ساقطا لا يقول سحاب مرقوم فذرهم يخضعوا حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يسعقون يوم لا يغني عنهم كيد شيء وهم ينصرون وإن الذين ظلموا عذابا تنادي ولكن أكثرهم لا يعلمون فاسمع حكم ربك بأعين وحين ولا فاسمع حكم ربك بأعين فإنك بأعيننا سمع بحمد ربك حين تقوم ومن الليل والسبح والبار النجوم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى وما صاحبك وما هو وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى ألم هو شهد القوى من ربه فاستوى وهو بالوفل على ثم فتدلى فانطلق بعض سنعودنا ووحى إلى ما أوحى ما كتب الفؤاد ما رأى فتمارون ولم يرى ولقد نزلة أخرى إن سدرة المنتهى إن جنة المأوى إن يشاء سدرة ما يشاء من سلبس ما طغى لقد رأى من آيات ربنا الكبرى فنتم لا والأنثى وآمن السلسلة الأخرى ألقى الذكر والأنثى تلك يدا قسمة تنزى إن هي إلى أسماء سمعتم لكم إن سماء سمعتم وأنتم بلغكم نزل بها من سلطان يتبين لندن وما تهوى الأنفس قد جاء من رب الهدى أم للإنسان ما تمناه ولله ملك السماوات والأرض أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى وكم من ملك في السماوات والأرض له السماوات لا تنشى وتنشى من بعد أذن الله لمن يشاء ويرضى إن الذين يؤمنون بالآخرة الإنسان الملائكة اسمة الأنثى ما لم بذلك من علم إنهم لا يظنون إنهم وما لهم به من علم إلا ظن إن الظن لا يغني من الحق شيئا فاعرض أمن ذا والأنذر الذين لم يروا الحياة الدنيا ذلك ما بلغوا من العلم إن ربك أعلم بما أنزل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى ولله ما في السماوات والأرض ليجزي وما في الأرض ليجزي الذين يساءون بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى والذين اجتنبوا كبائر الإثم والفحش إلى الأمام إن ربكم المغفرة وأعلم بكم إذا انشقت الجنة في بطون أمتكم ولا تزكوا أنفسكم وأعلم بمن اتقى أفرأيتم الذي تولوا وأعطوا قليلا وأكثر عنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى تنزل وزر وزر أخرى وأن الإنسان المساء ثم يجزون جزاء أوفى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزون جزاء أوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه أضحى وقى وأنه أمر حيا وأنه خلق الزوج الذكر والأنثى من نطفة لا تمنع عنه علينا شهرا أخرى وأنه أقنى وأنه رب الشرى وأنه أنا كذلون وثمود وقما وقام إنه منكم إنهم كانوا ما ظلم ونغى والمتفكة أهوافا والشافا بأي آلاء ربك تتمرى أنت النذير من النذر الأولى سيفنا سلمة كاشفة من أهل السنة جبنا ضحكنا ثم كنا أنتم السامين دول واسجدوا لله وعبدوا سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر لا
حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا ضرب الإنسان وانشق القمر ويرى آية يراد ويقول سحر مستمر وقد وتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر ولقد جاء من الأنباء ما فيه مجدنجر حيمة بنهوة فما تغني النذر فالعالم يوم يدعو لدينا شيء نقر خشان مسلم يخرج من الجنة كان الجنة منتصر مهنعين إلى الداء يقول كفر هذا يوم عصير كان مسكم لهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وجدجر فلعربه أن مغلوب فناصر ففتحنا باب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض ينفلق الماء على أمر قد قدر وحملنا على ذات الألواح ودسر جري بعيوننا جزاء لمن كان كفر ولقد رونها آية فيلم مذكر فكيف كان عذاب ونذر ولقد أرسلنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذب سنته فكيف كان عذاب ونذر إنا أرسلنا عليهم حصنا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كان معتز نخل منقعر فكيف كان عذاب ونذر ولقد أرسلنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذب ثمود بنذر ولقد وقالوا أبشرا منا وحيدا نتبعه إن إذا لفي ضلال وسعر أو نلقي الذكر عليه من بيننا بل ولكذاب عشير سيعلم من غدا من الكذاب العشير إن مرسلنا قد في سندهم فنتعقبهم واستنبر ونبيهم عن الماء قسما بين كل شرب منهم نذر فناداه صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر ولقد أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كشيم المنذر ولقد أرسلنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت قوم لوط بنذر إنا أرسلنا عليهم حاسبا إلا على اللوط نجينا من سحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر ولقد روادوا عن ضيفه فطمسنا ولقد أنذرهم بدأ الشيطان فاتمروا بنذر ولقد روادوا عن ضيفه فطمسنا عين فتك عذاب ونذر ولقد سمعوا بكرة عذاب مستنكر فذوق عذاب ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ولقد جاء فرعون نذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذ عزيز مقتدر أكفرهم خير من أولئك براءة في الزبر أم يقول نحن جميع منتصر زهزم الجمع ويوالون الدبر بل سادوا عنه بل سادوا عندهم وسادوا أدهى وأمر إن المجرمين في ضلال وسعر يوم يسحبوا في نار على وجوههم ذوقوا مس سقر إن كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياء فهل من مدكر كل شيء يفعل في الزبر وكل صغير وكبر مستنظر إن مدكنا في جنات ونهر في مقعد صدق عند ملك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن وخلق الإنسان لما البيان الشمس والقمر بحسبان ونجم الشجر السودان والسماء رفضها الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضع لنا فيها فان ونخل ذات الأكمام والحمد العصر والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأل من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أفضل السماوات والأرض فانفذوا لن تنفذون من سلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان إذا يرسل عليكم شهاد من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت سرابا كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بالاسم ويؤخذ بنواصي الأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بين وبين حميم آن ولتواتى أفنان
ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيما من كل فاكهة فيما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائن من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن فيهن قصرة طرف لم يطمثن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلى الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان فمن دهنهما جنة فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيما عينان تضخان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور موسونة في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وبقر حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم بسا فكان سباء مبسمة كتب أزواجا ثلاثة وأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشهد ما أصحاب المشهد والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنة النعيم سنة من الأولين وسنة من وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وبارق وسم معين لا يسأل عنها ولا ينصفون وفاكهة مما يتخيرون لحم طير مما يشهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تعسيما إلا كلاما سلاما سلاما وأسلام الجميل ما أسلام الجميل في سدر مخضود وضلح ممدود ودر ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن بقرا عربا أترابا أسلام من سنة من الأولين وسنة من الآخرين واسم الشمال ما اسم الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مسرفين وكان يسألون على حين سن عظيم وكان يقول إذا مت كنا ترابا وعظمنا إن لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجمعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لكن من شجرة من زقوم فملئون منها البطون فيشربون عليه من الحميم فيشربون شربا هيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدأ أمثالنا وننشئكم بما كنتم تعلمون ولقد علمنا نشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرسون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكرون إن لمغرم البحر نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزل من المنزل أم نحن المنزلون لو نشاء لجعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأ الشجرة أم نحن المنشئون نحن جعلنا تذكرة ومتاعا للمقوين وسمي باسم ربك العظيم أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لما سئل مطهر تنزيل من رب العالمين فبهذا الحديث أنتم مدينون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون نحن أقرب منكم لكن لا تبصرون ولولا إن كنتم غير مدينين لتجدونها إن كنتم صادقين أما إن كنتم مقربين فروح وريحان وجنة النعيم وأما إن كنتم أصحاب الجميع فالسلام لكم أصحاب الجميع وأما إن كان المكذبين الضالين وننزل محمد سنة الجحيم من هذا الحق اليقين فاستهدي باسم ربك العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سمح لما في السماوات وسمح لما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير والأول والآخر الظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم والرحيم الغفور وهو معكم أينما كنتم والله عليم والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والأرض
وإلى الله ترجع الأمور يولج الليل في خلافنا فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير وما لكم لا تؤمنوا بالله ورسوله لكم تؤمنوا بربكم وأخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين بكم رؤوف رحيم وما لكم لا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجات من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وقل وعد الحسنى والله بما كريم يوم تطلب من المؤمنين تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك والفوز العظيم يوم يقول المنافقون للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم كالأرض وراء نلتمس نورا وانظر ما بينه بسور لو باب وانظر فيه رحمة وانظر من قبله العذاب ينادونهم ألم نعكم قالوا بل ولكن فتنتم أنفسكم وتربصتم ورتبتم وغرتم حتى جاء أمر الله وغرقكم بالغرور فاليوم لا يؤخذ منكم فتنة ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم بئس المصير ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله ومن أنزل من الحق ومن أنزل الحق ولا يكون كالذين أوتوا الكتاب من قبلكم فطلع عنكم الأمات فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون اعلموا أن العيب واللهو والزنا وتفاخر بينكم وتكاثر العيب واللهو والزنا وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد فمثله أعجب الكفار نبذوا ثم المصنع ثم جنحوا طامات وفي الآخرة ذو شديد ومغفرة من الله رضوان ومن الحياة الدنيا إلى متاع الغرور سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنات أرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسوله ذلك فضل الله يأتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم ما أصاب مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم ولا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تسلموا تفضلوا ولا تفرحوا بما آتاكم والله يحب كل مختال فخور الذين يخالون يأمر الناس بالبخل وما يتولى فإن الله هو الغني الحميد لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزل معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزل الحديد ببأس شديد ومنافع للناس ويعلم الله ما ينصر رسله بالغيب إن الله قوي عزيز والله إبراهيم جعل في ذريتهم النبوة الكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون ثم قفنا على سلم الرسل قفنا بعيسى من مريم عيسى من مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين كفروا رأفة ورحمة وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدأوا ما كتبنا عليهم الابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله آمنوا برسله يؤتكم كفلين من رحمة ويجعلكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم والله غفور رحيم لأن يعلم أهل الكتاب لا يدرون شيء من فضل الله وأن الفضل بيده يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد سمع الله الذي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحرب إن الله السميع بصير الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا الله ولدناهم إنهم ليقولون منكر من القول والزور وإن الله لعفو غفور والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون ما قالوا فتحرير رقبة من قبل بعد ما تماسا فمن لم يستطيع فإطعام 60 مسكينا ذلك من الرسول وتلك حدود الله الكافر عذاب أليم إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبل وقد أنزلنا آيات بينات وللكافر عذاب مهين يوم يخرج جميعا في النار صلى الله على كل شيء شهيدا ألم تر أن الله يعلم في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا ربي ولا خمسة إلا هو صدق ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا ومعهم أينما كانوا ثم إنما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعلم من هو عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومس الرسول وإذا جاءوك أحدهم ولم يحمل الله ويكن في أمس لولا أيضا مما نقول حسبهم جهنم يصنع باسم المصير يا أيها الذين آمنوا إذا تناجتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومس الرسول وتناجوا بالبر والتقوى
والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون إنما النجم من الشيطان ليس الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير يا أيها الذين آمنوا إذا نجوا الرسول فقدموا بين يديكم صدقة ذلكم خير لكم أهل فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم أسبقتم أن تقدموا بين يديكم صدقات فإن لم تفعلوا وضل عنكم فأقيموا الصلاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون ألم تر إلى الذين ضاعوا من أحد الرسل ولو كانوا آباءهم ولو كان معهم أخنا شردهم أولئك كتب في قلوبهم يخبركم منه ودخلوا جنة تجري من الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم والذي أخرج الذين كفروا من الكتاب من ديارهم لأول الحشر بدرا ثم يخرج عندنا عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا ما جاء من الحق يخرجون الرسول إياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في السبيل وابتغاء مرضات نصرا بالمودة ونعم بما أخذوا وأمانة ومن يفعل منكم فقد ضل سواء السبيل إن يثقفوكم يكون لكم أعداء ويبسطوا إليكم أعينهم بالسوء ولا تكفرون لا ينفعكم ورحمكم ولا يرضكم يوم القيامة يفصل بينكم الله بما تعملون بصير قد كان صدق حسن في إبراهيم الذين معه إذ قد كان صدق في حسن في إبراهيم الذين معه إذا قال لكم إن أبونا منكم وما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبين بعضنا بعضنا الحمد بالله وحده إلا قال إبراهيم لا أستغفر لكم من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا ولك المصير الآخر ومن ضل فإن الله هو الحميد عسى الله يأتي بينكم وبين الذين عادوا من مودة والله قدير والله غفور رحيم لا ينهاكم الذين لم يقاتلوكم تولوا قوما هذا العالم قد يصل آخر كما يصل الكفار من أصحاب القبور بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله إنك رسول الله والله يعلم أن رسول الله يشهد أن المنافقين كاذبون اتخذوا أيمانهم جنة سبيل الله لم سما كانوا يعملون ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فالطبع على كل فهم لا يفقهون وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم ويكون تسمع لهم كأنهم عصم السند يسمع كالناس عليهم العدو فاحذرهم قال لهم الله أن لا يوفقون وإذا لكم تعالوا يستغفر لكم رسول يغفر لكم رسول الله ورسول الله وإذا لكم تعالوا يستغفر لكم رسول الله ورسول الله يستغفر لهم يستكبرون سواء عليهم استغفرتم أم لم تستغفر لهم لا يغفر من الله القوم الفاسقين هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول حتى ينفضوا لله خزائن السماوات ولكن المنافقين لا يفقهون يقولون رجل المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل والإنس ورسوله والمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحد الموت فإن ربنا ولا أخرتنا إلى قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يأخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون
بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير والذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم إلى المصير يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسمع ما دون والله عليم بذات الصدور ألم يتكن الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال لهم عذاب أليم dan ngaban nasambil ban faqala basharun yahduna fakafara wa dhalla wastaghna Allah wallahu hamid za'ama alladhina kafaru an yab'athu qul bala wa rabbi la tub'athuna thumma la ta'miltu madhalika 'ala Allah yasir fa min rabbina wa masri wan nur alladhi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir yawma yasma'ukum yawman jamidhalika yamudakhabun wa man ya'mal bina ya'mal salihan yukaffir 'anhu sayyi'ati wa yadkhulu jannatin tajri min an-nar khalidina fiha abada dan al-fawz nadim والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها بئس المصير ما صبتنا بإذن الله وعلى الله فلا مؤمنون يا أيها الذين آمنوا إنما ومن بالله يهدي قلبه الله بكل شيء عليم وأطيعوا الله ورسوله فإنما نصر بلاغ مبين الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروا وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم إنما أموالكم وأولادكم في السماء والأرض وأسندهم فاتقوا الله واستطاعوا واسمعوا وآخر الناس ومن يكون شح نفسه فأولئك المفلحون إن ذكرت الله قرضا حسنا يضاعف لكم ويغفر لكم والله شاكر حليم عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن حصيدا واتقوا الله ربكم لا تخرجوا من بيتكم لا يخرجن إلا يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ضل نفسه لا تظن على الله حدود بعد ذلك أمرا فإذا بلغتم مسلم معروف أو معروف وأشهدوا الله وأعلموا معكم أشهد الله ذلكم يوعد بمن كان يؤمن باليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بأمره قد جعل كل شيء قدرا واللائي يسألن أحد من نسائكم من ارتبتم فعدتهن ثلاث الله لم يحد وقالوا حملت لهن يدنا حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا ذلك ما أنزلنا إليكم ومن يتق الله يكفر عنه السيئات ويعظم له أجرا أسكنوهن من حيث سكنتم من بيوتكم ولا تضاروهن لتدعوا عليهن فإن كن أولاد حمل فانكحوهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعنكم فأعطوهن وعطا بينهم معروفا فإن تسألتم فسترضع الأخرى لينفق ذو سعة ومن قدر على رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا وكم من قرض ربي ورسوله فحسب من شر شديد والمكر فذاك صبر أمر وكان خسرا وعدم شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل لكم ذكرا رسولا يتلو عليكم آيات بينات ليخرج الذين آمنوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله الصالحات يدخل جنات تجري من النار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله رزقا الله الذي خلق السبع سماوات والأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهم ليعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي لمن ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم قد فرض الله الحل دائما والله مالك ومن حكيم وإذا سمع بنا بعض الناس حديثا فلما نبأت به وأظهر الله عليه رفع بعد فلما نبأت به بعد قال نبأ العليم الخبير إن تتوبا إلى الله فقد صحت قلوبكما وإن تظاهر عليه فإن الله مع المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير عسى ربه إن طلقنا يبدلنا أزواجنا خير من مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سيحات طيبات وبكارا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقد نصرنا جارنا عليها ملائكة هلات شداد لا يسون الله ما أمره ويفعلن ما يؤمرون يا أيها الذين كفروا لا تظن اليوم إنما ما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى
عسى ربكم من كفر نصر ويدخل جنات تجري من تحتها النار ومن يدخل يوم لا يسر نبينا الذين آمنوا معه نورهم يسعى بين يكن ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير يا أيها النبي صل الله المنافقين واغلظ عنهم ومثلا بئس المصير ضرب الله مثل الذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا الصالحين فخانتهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلوا الداخلين وضرب الله مثل الذين آمنوا امرأة فرعون إذ قال رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران الذي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمة ربها وكتبه وكانت من القانتين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو خسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين واعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا ربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير واعترفوا بذنبهم فسوقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم وابجروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبل فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أما يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوا زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم
يميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أم كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمن مسبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مسبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون كذلك العذاب والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون أم لكم كتاب في تدرسون إن لكم فيه لما تخيرون أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون سلهم أيهم بذلك الزعيم أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين يوم يوسف عن ساقي ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون فذرني وما يكذب بهذا الحديث فنستدرج من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين أم تسألهم أجرا فمن مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تدركه نعمة من ربنا نبذ بالعراء وهو مذموم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخر عليهم 7 ليال و8 أيام خصوما فترى القوم فيها صرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة وعصوا رسول ربهم فأخذه أخذة رابية إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ 8 يومئذ تعرض لا تخفى منكم خافية فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون
فلا أقسم بما تبصرون ما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يصل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم ليفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلة التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى نزعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه شر جزوعا وإذا مس الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأمانة وعهدهم راعون والذين هم بشهادتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنة مكرمون فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم كلا إنا خلقناهم مما يعلمون فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منه وما نحن بمسبوقين فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفدون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعوني يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا ثم إني أعلنت لهم أسرارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم أسرارا لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعلكم جنات ويجعلكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا ما لم يزده ماله وولده إلا خسارا
ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا مما خطيئاتهم أخرجوا فادخلوا نارا فلم يجدوا من دون الأنصار فلم يجدوا لهم من دون الأنصارا وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي وللمؤمنين والمؤمنات ولا تجد الظالمين إلا تبارا بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا من دخل صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كاذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأن لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقود من مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا وأن من الصالحين من دون ذلك كنا طرائق قددا وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا وأن لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا وأن من المسلمين ومن القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا وأن لو استقاموا على الطريقات لسقيناكم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلك عذابا صعدا وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا قل إني لا يجيرني من الله قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا قل إني لا يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه إلا بلاغ من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدين فيها أبدا حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا قل إن أدري قريب ما توعدون أم يجعله ربي أمدا عالم الغيب فلا يظهر على غيب أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالة ربي وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل لتبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذ وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إنا لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكان الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم تقوم أنت من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تصوا فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وخيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المدثر قم فانذر وربك فكبر وثيابك فاهجر ولا تمنن تستكثر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر وربك فاصبر وإذا ذكر في النار فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير ذرني يوما خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع ونزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرقه صعودا إنه فقر وقدر فقدر كيف قدر ثم قدر كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19 وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عيدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين آمنوا إيمانا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا وليرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر من شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائنين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله وأهل التقوى وأهل المغفرة بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر لينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرا ولو ألقى معاذيرا لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة
العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راقي وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى بلى سبحانك ربي الأعلى بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون كأسا كان مزاجها زنجبيلا مزاجها كافورا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على خبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إننا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاه الله شر ذلك اليوم ولقاه نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلال وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا وساور من فضة وشقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا إننا نخاف من ربنا يوما عبوسا إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر حكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبح ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أشرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبتيلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما بسم الله الرحمن الرحيم والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملكيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع فإذا النجم طمست فإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون ويل يومئذ للمكذبين انطلقوا ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وسقينا
وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون انطلقوا إلى ظل ذي 3 شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم الفصل جمعناكم الأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إن كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعده يؤمنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في السور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا فكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وعنبا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون من خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يده ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا فالسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة فإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحسر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك العبرة لمن يشاء أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج دحاها والأرض بعد ذلك
والأرض بعد ذلك دهاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى فبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه ذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى فما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونحلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبصرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العسال عطلت وإذا البحوث حسرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نصرت وإذا السماء كسطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما أحضرت علمت نفس ما قدمت وما علمت نفس ما قدمت فأخرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس
ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يفعلون ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصال الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون إن الأبرار إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون فما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بشيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود فهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش
العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصد إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة والزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر ربي أعذني من عذابك إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم ربي حسبني حسابا يسيرا بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والسفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى
يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتقواها إذ انبعث أسقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. صدق الله العظيم. آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا حليم يا حنان يا ملك يا مبين ولا نطلب شيئا إلا أنت يا معين. آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين. ربنا استقم ذكرانا وذكر الغافلين واجمعنا في الأبرار خيارك الفائزين. آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت
كونك ربنا باب ضعف نفسنا لتغفرنا غفار ولتحسننا آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين بدوام المعرفة أدم لقاءنا بحضرتك إلهنا يا إلهنا آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين سألناك الاستقامة في تذكرك واستقامتنا في تشكر نعمك آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا كريم يا كريم أنعمنا بنعمتك يا أرحم الراحمين ارحمنا برحمتك آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا لطيف يا خبير نجينا من المحن يا قوي يا متين أنجينا من الإحان آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا جليل بجلالك أسمت الإيمان ربنا خير المنزلين أنزل المنان آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين ربنا أحسن لنا ظاهرا وباطنا مع حسن الظن بحضرتك يا منان آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين Pangeran panjenengan tantosi kula niki lahir batin sarana manah sae kang suci amin ya Allah ya Rahman ya Rahim antal jawadul halim wa anta ni'mal mu'in wa ya alimu a'di lana ilman mu'amalan wa li ra'iyatina ilman yudkhilul jinan amin ya Allah ya Rahman
القرآن كلام الله الحنان وأدخلنا بذلك فرادس الجنان آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا حفيظ يا نصير يا وكيل يا الله بارك لنا ولهم أجمعين يا الله آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين بجودك يا جواد يا واحد يا صمد اجعلنا من الفائزين فوزا في الأبد آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا سميع يا بصير يا واجد يا أحد سألناك نعمة لا تحصى أنت المعد آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين وأنت صاحب كن فيكن إذا أردت شيئا وجوده أنت مريد المراد الفاتحة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة
حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الله أكبر سمع الله لمن حمده
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سيدنا ميكائيل وسيدنا إسرافيل وسيدنا عزرائيل وحملة العرش وعلى الملائكة المقربين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. اللهم صل على سيدنا بسم الله الرحمن الرحيم. استغفروا ربكم إنه كان غفارا. أستغفر الله العظيم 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 أستغفر الله أستغفر الله العظيم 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 أستغفر الله أستغفر الله العظيم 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 أستغفر الله أستغفر الله العظيم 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 أستغفر الله أستغفر الله العظيم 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 أستغفر الله أستغفر الله العظيم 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 أستغفر الله أستغفر الله العظيم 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 أستغفر الله أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله أستغفر الله العظيم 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 العظيم أستغفر الله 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 أستغفر الله العظيم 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 أستغفر الله أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم العظيم أستغفر الله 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 أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله أستغفر الله العظيم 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 أستغفر الله
أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. ثم إلى حضرة أبي الخادر أبي العباس بل يا ابن ملك عليه السلام. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إلى حضرة سلطان الأولياء الأول شباب أهل الجنة سبد خير البرية أبي محمد سيدنا الحسن بن علي بن أبي طالب وأخيه الشاهين سيدنا الحسين وبنيهما سيدنا علي بن أبي طالب وسيدتنا فاطمة الزهراء البتول رضي الله عنهم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إلى حضرة الشيخ محي الدين أبي محمد سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني بن أبي صالح موسى جنكدوست ورشد علي محمد بايد النقشبندي وشد الشيخ أبي حامد محمد الغزالي وأخيه الصغير شد الشيخ أحمد الغزالي وشد الشيخ أبي بكر الشبلي وشد الشيخ القطب الغوث الحبيب عبد الله بن علم الحداد رضي الله عنهم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إلى حضرة شهيد الشيخ أبي يزيد طيفون وسلبس الضامي وشهيد الشيخ محمد الحنفي وشهيد الشيخ يوسف بن إسماعيل النبهاني وشهيد الشيخ جلال الدين السيوطي وشهيد الشيخ أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رضي الله عنهم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إلى حضرة شهيد الشيخ عبد الوهاب الشعراني وشهيد الشيخ علي نور الدين الشوني وشهيد الشيخ أبي العباس أحمد بن علي البوني وشهيد الشيخ إبراهيم ابن أدهم وشهيد الشيخ إبراهيم الدسوقي رضي الله عنهم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين ثم إلى حضرة شهيد شعب العباس شهاب الدين أحمد بن عمر الأنصاري المرسي وشهيد أبي سعيد عبد الكريم البوصيري وشهيد الشيخ أبي الحسن البكري وشهيد الشيخ أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري وشهيد الشيخ زين الدين ابن عبد العزيز المليبري الفناني وشهيد الشيخ تاج الدين ابن عطاء الله السكندري رضي الله عنهم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى حضرة الأئمة الأربعة المجتهدين أصحاب المذهب الأربعة وخصوصا شهيد الشيخ الإمام محمد الشافعي وشهيد الشيخ أبي حفص عمر السهروردي وشهيد الشيخ أبي مدين وشهيد الشيخ محمد ابن مالك الأندلسي وشهيد الشيخ أبي عبد الله محمد بن سليمان الجزوني وشهيد الشيخ محي الدين العربي وشهيد سيدنا عمران بن حسين رضي الله عنهم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله
صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله
صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله عليه وسلم. ثم إلى حضرة القطب الكبير الشيخ عبد السلام بن مشيش وشد الشيخ أبي الحسن علي بن عبد الله الجبار الشاذلي وشد الشيخ أبي محفوظ معروف الكرخي وشد أبي الحسن السارس السقطي وشد الشيخ أبي القاسم الإمام الجنيد البغدادي وشد الشيخ أبي العباس أحمد البدوي وشد الشيخ أحمد بن أبي الحسين الرفاعي وشد الشيخ أبي عبد الله النعمان رضي الله عنهم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إلى حضرة خشد الشيخ الإمام الحسن بن أبي الحسن أبي سعيد البصري وسيدة رابعة العدوية وسيدة عبيدة بنت أبي كلاب رضي الله عنهم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إلى حضرة شهد الشيخ أبي سليمان التاراني وشهد الشيخ أبي عبد الله الحارث بن أسد المحاسبي وشهد الشيخ أبي الفيض ذي النون المصري وشهد الشيخ أبي زكريا يحيى بن معاذ الرازي وشهد أبي الصالح حمد القصار النيسابوري وشهد الشيخ حسين ابن منصور الحلاج وشهد الشيخ جلال الدين الرومي وشهد الشيخ أبي حفص شرف الدين عمر بن الفارد الحموي المصري رضي الله عنهم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين
آمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إلى حضرة جميع الإخوان الذاكرين بالذكر الغافرين والذاكرات الأحياء منهم والأموات تغمدهم برحمته ومغفرته من الله ورضوان. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إلى حضرة الأحياء والأموات من جميع الصالحين من الأولياء رجال العارفين والعلماء العام جميع أولياء في جواتا ومدورتا وسماترا بالأخص جميع سنن ونساء أجمعين وسائر السادات الصوفية المحققين أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها. إن الله يجمعنا وإياهم ويهدنا بهدايتهم ويحمينا بحمايتهم ويمدنا بمددهم ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلوم في الدارين. آمين. إلى حضرة النبي المصطفى محمد المجتبى صلى الله عليه وسلم على ما نوى السلف الصالح. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا معبود إلا الله لا مقصود إلا الله لا مطلوب إلا الله لا موجود إلا الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا لا مقصودا عندنا إلا أنت ربنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم من كثرة الذنوب فاغفرها يا منعم رحمن يا رحيم ارحمنا برحمتك يا منعم أنعمنا دارين بالنعمات حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر سلمنا من ضلاله لرسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة ولصاحب البردة رضي الله عنه الفاتحة بسم الله لقضاء حاجاتنا وحاجاتكم من حوائج الدنيا والآخرة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكر حمد الناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد الذي من خرق برك به البساط وعلى آله وصحبه وسلم وأجري لطفك الخفي في أمره وفي أمور المسلمين يا رب العالمين بسم الله ربي الله حسبي الله توكلت على الله واعتصمت بالله فوت وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أزواجه وذريته وأهله من صلى عليه ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط بارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل دعاء بأسرار الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اللهم صل على محمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح
حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah ila alimil ummah minal afati wan niqmah wa min hammi wa min ummah bi ahlil badri ya Allah. Al-Fatihah. Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah hayya 'alas sholati hayya 'alal falah qad qamatis sholatu qad qamatis shalah. Allahu akbar la ilaha illallah. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم الأموات. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم إن الله غفور رحيم. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا
إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا والحمد لله رب العالمين اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربيانا صغارا ولجميع المسلمين والمؤمنين والمحيين منهم والأمد اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم يسر لنا أمورنا ولا تعسر علينا فإن تيسير كل عسير عليك يسير اللهم يا مدبر دبر يا مسهل سهل لنا كل عسير بجاه البشير والنذير اللهم أصلح لنا ديننا وأصلح لنا دنيانا وأصلح لنا آخرتنا اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. اللهم صل على محمد.
لرضا إلى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بلى وأنا على ذلك من الشاهدين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناشية ناشية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر
وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. بسم الله الرحمن الرحيم. حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب المشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. لا إله إلا الله
بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية نسأل الله العفو والعافية لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم وعاملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين وويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون
لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. Monggo sareng-sareng. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك
وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين صدق الله العظيم الفاتحة Nun sewu dumateng bapak-bapak khususipun katuran minggah dateng inggil niki tapi ngandhape panggung monggo dipun beki rumiyin monggo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم المكرم para alim, para ulama, para kiai bil akhasi al-karim Ibn Karim Romoyi Sabut Panoto Brojo ingkang tansah kawula taati dawuh-dawuhipun dumateng Romoyi Musyafa' sahibul ma'had
Ugi Romo Yai Abdullah Al-Hafidh boten kesupen dumateng para rencang hufadzil Quran, sami'in sami'at, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Acara semaan jantiku mantap saha dzikrul wafilin sampun paripurna kantun doa khatmil Quran ingkang den kawaos ananging saderengipun doa khatmil Quran dipun waos tasih wonten beberapa acara sepindah dawuh-dawuh saking panjenengan Al-Karim Ibnu Karim Roma Yisabut Panuta Praja dipun terusaken waosan doa syair dzikrul ghafilin katutup dengan doa khatmil Quran. Para sedaya saderengipun acara kita lajengaken wonten setunggal pengumuman sekaligus undangan ban kita sedaya pilih benjing Rabu Kliwon tanggal 15 Maret 2023 utawi 22 Sya'ban semaan akbar semaan akhir Sya'ban ingkang manggen wonten dalemipun Al-Karim Ibnu Karim Romai Sabut Panuta Praja utawi dalemipun Romai Hamjazul Kusmi. Monggo sareng-sareng kita berbondong-bondong ingkang dereng nate kersane nate ingkang sampun nate kersane terbiasa nggih. Monggo sedaya kemawon ibu-ibu bapak putra-putra wayah dipun jak berbondong-bondong rawuh wonten ing semaan Al-Qur'an benjing Rabu Kliwon 15 Maret wonten ing dalemipun Romo Sabut Panuta Praja. Amugya kula panjenengan sedaya tansah pinaringan kesehatan zahir batin, rezeki ingkang halal barokah kuwatah paringono longgar sehingga kula panjenengan sedaya saged sareng-sareng ngrawuhi sedaya ingkang kawula aturaken kala wau. Amin amin ya rabbal alamin. Para sedaya sumangga kita anteng sawetawis tenang sawetawis secara hikmat sareng-sareng kita midhangetaken dawuh-dawuh mau'izatul hasanah saking beliau Al-Karim Ibnu Karim Romo Sabut Panuta Praja bin Kusmi dumateng beliau kawula aturaken. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala hululi qadahi wa murrih. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin syafi'ina wa syafi'i ummatih wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarih. Amma ba'du. Ingkang kula hormati Sahibal Bait ingkang sekaligus pejuang jantiko mantaba kagem daerah mriki, pejuang semaan Al-Qur'an, pejuang Dzikrul Ghafilin lan ugi pengasuh pesantren menika Al-Mukarram panjenenganipun Kiai Musyafa sekeluarga santri-santri masyarakat desa mriki, masyarakat daerah mriki, para kiai sedaya para sahabat Banser boten ketinggalan panjenengan-panjenengan piantun-piantun sai khususipun pecinta Gusmi,
penderek Gusmi, pengamadikul hafilin, semaan Al-Quran, bolo-bolo panitia pelaksana, soho bolo-bolo ufadil Quran. Kepareng matur pada satu hari antawis tahun awal pitung doso wonten salah tunggalipun tiang tanglet dateng tokoh ulama wonten Kabupaten Malang, Jawa Timur. Tokoh ulama asmanipun Kiai Abdullah Satar wonten Kecamatan Gundang Legi, Kabupaten Malang. Piyambake tangket makaten. Nyuwun sewu Kiai, kalau wingi kula kepanggih tiyang wonten ing terminal angkutan niku wonten Kecamatan Gundang Legi. Piyantunipun aneh nyeleneh, piyantunipun cara basanipun Yai Musyafa Qoridul Adah. Ananging tiyang niku apa yang dikatakan selalu terjadi, apa yang didawahkan selalu benar. Bahkan menurut ceritanipun konco-konco wonten sekitaran Gundang Legi niku, tiyang niku pemuda niku kadang wonten ingkang manggih wonten ing terminal, dalam waktu bersamaan manggihaken wonten ing warung. Intinipun kok tiyang niku wonten ingkang nyemperapi di 7 tempat dalam waktu bersamaan itu ada. Teng mriku enten, teng mriku enten. Lajeng napa jawabipun Yai Abdullah Satar niki? Bocah iku jenenge Gusmi. Gusmi iku coronge pangeran. Corong niku dipun ibarataken mami kados sound system, kabel. Kabele penyambungi pangeran ya Gusmi iku. Dados penjabaran saking atur kawula niki. Para wali-wali nggih, mulai dari Syekh Qadir Al-Jilani, wali-wali songo termasuk Gusmi niku memang penyambungi pangeran. Lah, napa kula matur ngeten niki? Panjenengan niki nggih ingkang dari berbagai daerah, dari beberapa kecamatan, dari beberapa desa. Dinten niki lenggah sowan Yai Musyafa, somaan Al-Quran ingkang praktek ibadahipun sholat subuh berjamaah, lajeng derek nyimak utawi mirengaken para penghafal Quran ngaos 3 juz ingkang pinter ngaji, lenggah derek nyimak niku nggih sae sanget. Ingkang boten faham alif ba ta belas boten ketos ngaji niku nggih sae namung mirengaken bi fahmin au bi ghairi fahmin. Faham utawi boten paham pahala niku sami. Lajeng sholat subuh berjamaah. Teras ba'da maghrib niki sing boten kalah ugi pentingipun ngamalaken dzikir hafilin. Kumpulan dzikir karya Gusmi. Lah, nuwun sewu Bapak Ibu, acara seperti ini yang dihadiri ribuan orang ini niki hampir setiap daerah di Indonesia niku wonten. Dados jutaan orang niku dari akan Gusmi, dari akan Jantiko Mantaba niki. Kala wangsul malih ba'da maghrib dzikir hafilin ingkang bisa diartikan dzikir agar kita tansah emut datang Allah, yang di dalamnya itu ada Fatihah ingkang dipun tujuaken datang Rasulullah dan para wali-walinya. Wonten Asmaul Husna, doa Robbana atina fid dunya hasanah,
istighfar, sholawat dan lain-lain. Lajeng mangke taksih wonten syair ya Halim ya Hanan, syiiranipun Gusmi. Doa apapun ingkang kita suwun ada di dalam syairan niki. Kita namung ngabi niki mawon. Ya Halim ya Hanan. Lah puncakipun doa khatmil Quran. Mangke dipun paos para penghafal Quran niki. Doa yang diyakini saat doa dibaca Allah ngutus ribuan malaikat rawuh di tengah-tengah kita sedaya niku derek ngamini. Artinya Gusmi damel kegiatan niki dengan pertimbangan yang matang. Panjenengan kula aturi nggih. Nalika semaan Al-Qur'an niku berdiri antawis tahun 86 nggih, Jantiko Mantaba niki. Awal-awal rumiyin Gusmi niku derek ngaos lho nggih. Tunggal juz kalih juz. Dados Masya Allah kula kan matur nggih. Gusmi niku penyambungnya pangeran damel kegiatan niki. Pramila kalau injeng wonten ing desa napa? Karya Usaha, Kecamatan Mesuji Makmur. Kula matur. Gusmi itu seperti yang pernah dikatakan oleh Mbah Kiai Muhammad Bashir Mudir, wali wah besar di kota Kediri niku dawuh. Bahkan anggenipun dawuh niku dateng bapakipun Gusmi, asmanipun Kiai Ahmad Jazuli. Ketika Gusmi usia sekitar nggih 9 tahun. Kan nyuwun sewu. Nyuwun sewu nggih. Gusmi itu kula ini wantun matur nggih, didasari sing dawuh niku para waliwah di zamannya. Nggih Hamid Pasuruan, Mbah Hamid Magelang, termasuk Mbah Muntir kota Kediri niki. Di dunia ini waliwah yang diangkat oleh Allah menjadi kekasihnya sejak di dalam kandungan ibunya itu Syabaguddin Al-Jailani. Sejak di dalam kandungan ibunya sudah. Nomor 2 Gusmi. Dados sedunia ini piantun ingkang diangkat oleh Allah dados wali sejak di kandungan ibu cuma 2 kemawon. Niki didasari sing dawuh niku ya Hamid Pasu dan kawan-kawan niki. Pramila Gusmi begitu lahir nggih. Niku apal Quran. Mboten jenengan madosi biografi ini Gusmi monate ngapale Quran mondok teng mriki mboten enten. Bahkan dipun kisahaken nalika Gusmi usia 6-7 tahun nggih. Kala sempaten bapake Gusmi asmanipun Mbah Jazuli niki nimbali santri senior asmanipun Mbah Hamyah ugang dipun syarakaken wonten ing Tambak Kediri. Santri Al-Falah senior diutus nenggani Gusmi ngaji Quran. Alif Batak. Gusmi mboten nate purun, Gusmi kecil niki. Asmanipun Pak Hamzah niki nggih. Gusmi namung dolanan mawon teng ruangan ngaji niku. Mboten nate purun ngaji. Ngantos Mbah Jazuli niku dawuh ngeten, "Jah, yen anakku ora gelem ngaji, wis tinggalen wae." Lajeng saking taate Mbah Jazuli, "Mboten Yai, anak kula sanasa putra jenengan sanasa namung dolan tetep kula tenggane." Dados Gusmi sejak lahir ku pun apal Quran. Sepatu mugi mboten enten sejarah Gusmi niku ngaji tekun, belajar niku mboten enten. Gusmi sejak lahir niku pun pinter ngaji mulai dari takrib, Bukhari, ngantos Ihya Ulumuddin. Itulah sekilas tentang Gusmi. Lahir pun dados tiyang pinter. Tapi niki mboten pareng ditiru. Nggih. Jan mangke tiru-tiru wis anakku ora usah tak pondok nih. Ben pinter ngaji kaya Gusmi mboten saged. Ilmu pun ngoten pun mboten enten teng donya niki. Lah, bahkan nggih kula critakaken wonten ing desa napa wau? Karya Makmur. Kula nate pun
dipun curhati piyantun daerah Jawa Timur. Nyuwun sewu Kiai, kula kok kepingin apal Quran 3 juz. Dus pundi sakit hafal dalam 1 malam. Hatam sukses. Waduh. Kalau jawab ngeten won Pak. Jenengan mangke dalu jenengan mapan sari. Jenengan maos ayat kursi ping 7. Jenengan sare, jenengan akan bermimpi hafal 3 juz dalam waktu semalam. Tapi begitu jenengan terbangun pun lali kabeh. Pramila kula wantun matur didhawuhipun Gus Mik nggih. Ilmu laduni yang langsung dari Allah tanpa perantara guru-guru menungso itu sudah diambil oleh Allah. Ini pun mboten enten. Dados jenengan nek kepengin anake niku pinter ngaji nggih di pondok nih, di sekolahaken niku estu. Lah, nyuwun sewu. Kesimpulan pun ngaten lho nggih. Panjenengan istiqomahaken somaan kon dikul hafilin niki. Guru besar itu jelas asmanipun Gus Mik. Gus Mik niku menawi kula ibarataken nggih. Ibarat sosok dongeng 1001 malam. Karena memang Masya Allah punya karomah yang luar biasa yang hanya dimiliki oleh Sabahuddin Al-Jailani. Itulah seorang Gus Mik. Oh nyuwun sewu. Mbah Yai Mundir Kota Kediri niku pada suatu hari tahun 60-an nanti madhol Gus Mik datang Pondok Ploso. Lah Gus pas ngerti sari pinanggih santri kuno asmanipun Pak Salam ingkang griyane ngajenipun Pasar Ploso. Asli Banyuwangi lho Yai. Lam Gus Mik nek ndi? Taksih sari Mbah. Nah, cobi jawab berarti Mbah Mundir sing sesama wali. Bab nyusul yen kedah ngertos ingkang ngertos wali namung wali kemawon. Dados lek enten tiyang dengan seenaknya mengatakan si aniku wali, si B wali kados wonten YouTube ngoten niku perlu dipun napa nggih. Kok seolah-olah kados mundut tempe goreng kemawon. Kula wangsuli malih dawuhipun Mbah Mundir niki. Gus Mik iku nek sare kuwi jagongan karo Kanjeng Nabi. Ngoten nek. Memang sesuatu sing mboten nalar, mboten masuk akal. Kita malah niku mangke kita mikir malah mboten dugi. Kesimpulanipun monggo panjenengan istiqomahaken niki jantiko mantaban niki nggih. Pados barokah, ngalap barokah. Mugi-mugi dengan jantiko mantaban niki kita niku dipun paringi tentrem ayem. Nggih, rumah tangga kita dipun paringi sae. Anak-anak kita nggih dipun paringi sae. Ibadah, akhlak, ekonomi mugi-mugi nggih dipun paringi sae. Nggih. Nyuwun sewu. Kalau kan memang tugasipun ngaturi pemantapan dateng panjenengan sedaya. Bahwasana jantiko mantaban niki pun jelas dasare niku Quran. Pun toh mboten enten jenengan wiritan Pokemon sing nandingi Quran niku mboten enten. Quran niku ya obat, Quran itu ya sarana kita niku tafakur dateng Allah dan lain-lain. Termasuk dikul hafilin niki dan istiqomahaken pun toh. Wa nyuwun sewu. Nyuwun sewu nggih. Seorang Gus Mik itu bisa dikatakan apapun yang disentuhnya bisa menjadi emas. Misal mangkaten nggih. Rumiyin niku wonten salah tunggalipun piyantun wonten ing daerah Kabupaten Blitar. Sak keluarga kan sedih keranten putrine perawan sing umur 3 doso dereng payu-payu. Penake ngoten niku nggih. Dereng payu rabi umur 3 doso. Wong tuane ku susah sangat. Lah suatu hari Gus Mik rawuh dateng keluarga niki. Padahal sing gadah griya wong tuane nggih mboten cerita, nggih mboten matur.
Tiba-tiba Gus Mik niku mlebet dateng griya niku sakpun namung ngelus-ngelus anake sing perawan niki, dipelus rambute niki. Kepala. Pun namung tak lajeng medal malih. Padahal sing perawan mboten matur. Lho, benjinge itu lho. Pun dilamar tiyang. Lho ngeten iki. Ngeten pun mboten enten Bapak Ibu. Kalau semisal ngeten. Mami wonten piantun Jember Jawa Timur. Kalau semanten niku gadah penyakit cara sakniki nonton kanker. Nggih, benjolan ngoten niku. Niki lagi musim nggih. Benjolan wonten leher dan lain-lain. Niku matur Gus Mik. Gus, garwa kula niku wonten benjolan ingkang ageng Gus. Teng dokter nggih, ajrih operasi nggih mboten wantun. Napa Gus Mik jawabane? Tukokno minyak tawon wonten ingkang kertos nggih. Minyak tawon niku mendapat damal Makassar niku, tapi setiap toko niku enten. Minyak tawon. Tukokno sing paling cilik oleh sono sampai entek minyak iku. Itu dipun telatosi. Dereng ngantos minyak niku telas, benjolan niku ical. Lah, sanes dinten suami dari sing gadah penyakit niki ketemu konco sing punya problem yang sama. Benjolan kanker, biame kemutan dawe Gus Mik. Aku ki didhawuhi Gus Mik. Bojoku ya ngono kuwi. Itu ditumbasne minyak tawon. Telas tunggal tek mboten waras-waras. Ngeten ini bukan karena minyaknya tawon Bapak Ibu nggih. Bukan karena minyak tawon nipun niki. Sentuhan dari kekasih Allah. Nah, sematun niki jenengan nek pirsa wonten ing dusun Ploso wingkinge gubuk kawula. Biyen enten tiyang asmanipun Mbah Denan Bakul Jajan sing biasa nglados wonten ing Pondok Ploso. Niku naci citotan kawula. Gus, kula niku gadah kenang-kenangan sing Masya Allah Gus. Kalih abah jenengan pun sepanjang masa kok mboten saged supi. Napa Mbah? Antawis awal tahun 17 Gus. Kula niku kan gadah keponakan ingkang sejak lahir ngantos umur 9 tahun mboten saged melampah. Namung wonten amben keranten mboten saged napa-napa. Pun kala semanten kula sampun dateng dukun, dateng tabib, dateng mantri, dateng kiai. Dereng berhasil. Satu-satunya orang sing dereng nate panggih namung Gus Mik mawon, keranten mboten nate teng dalem. Pun di tengah-tengah piyambak pun putus asa. Suatu hari Mbah Denan niki sak sampun salat jamaah teng masjidipun pondok niku nyemrapi Gus Mik lenggan wonten ing ngajeng wonten ing terase madrasah kuno kajeng masjid niku. Lenggah kalih rokokan. Lah Mbah Denan kaget, Gus Mik langsung sowan. Begitu panggih matur, nuwun sewu Gus. Kula gadah ujian nyampunan. Ponakan kula ngantos umur 9 tahun niku mboten saged mlampah. Kula pun usaha teng pundi-pundi dereng berhasil. Lah terus maksudnya piye nan? Nggih kula nyuwun tulung panjenengan. Sing lucu jawabane Gus Mik. Lah aku tok kira dukun. Ngoten niku. Akhiripun nggih mboten Gus ngalap berkah doa panjenengan. Gus Mik dawuh ngeten. Nan aku gelem jaluk nene pangeran kangge tombo anakmu dengan satu syarat. Hal iki ojo sampai tok critakne sapa-sapa selama aku sik urip. Nah, ngoten lho nggih. Ojo sampai tok critakne sapa-sapa sepanjang saya masih hidup. Nek sampai tok critakne wong liya, ponakmu iki waras iso mlaku, awakmu sing langsung mati. Diancam ngoten niku. Nggih Gus ngestokaken. Akhire niku lah Gus Mik niku. Tengajenge kan enten semut ingkang liwat ngoten niku. Langsung dawuh, "Nan, amu saking mulya. Golek semut siji sing rupane ireng.
engko langsung dulangno ponakanmu kuwi. Nggih Gus, pangestunipun. Aja lali ya pesenku. Pun langsung wangsul dumugi griya pados sempet cemeng dipun dulang kalih pisang. Langsung bibar dulangne ponakane niku piyambake medal. Antawis setengah jam wangsul teng griya teng kamar nggih. Ponakane mboten enten. Padahal sepanjang 9 tahun mandhap ing ngamben nek mboten saged. Dipados ternyata ponakan niku napa? Wonten sumur niku nimba. Langsung nangis. Mbah Danan, Masya Allah. Kok koyok ngene Gus Mi iki? Nangis saking senenge. Tapi piye kemutan niku, waduh, aku tak ciptakne sapa aku kok mati. Lah, setelah Gus Mi niku sedo 93, barulah Mbah Danan niku wantun cerita termasuk dateng kula. Lah, kisah niki dimirengene kalih tiyang sing gadah problema yang sama. Gadah putra-putra ingkang boten saged melampah. Dipraktekne, digolekne semut. Bareng telas sak truk niku lho nggih. Ora waras gak iso mlaku, malah iso semaput kalau dirubung semut. Ngeten iki memang bukan karena semutnya Bapak Ibu nggih, bukan karena semutnya. Sentuhan tangan dari kekasih Tuhan. Loh, ngeten pun mboten enten. Terus karomah-karomah pun mboten enten Bapak Ibu nggih. Oh nyuwun sewu. Nyuwun sewu nggih lah enten malih. Kula niku akhirnya sering matur teng budi-budi panggenan nggih. Ada beberapa hal yang lakon wali niku mboten pareng ditiru. Contohlah Gusmi. Gusmi itu kan sepanjang masa mboten ate teng dalem. Kondur niku setahun sekali, 2 tahun sekali. Teng dalem keluarga paling sedinten pun tindak malih. Mboten pareng ditiru. Napa sinten? Ya musyafa napa pengen niru ngoten niku. Pun jenengan tindak setahun mboten kundur. Mboten saged dipun tiru. Enten malih. Ingkang mboten pareng ditiru nggih. Mondok dateng makbaroh. Nah, berlama-lama dateng makome wali niku mboten pareng. Mboten pareng ditiru. Niki langkah lampah. Awakmu wis suwi ning kene. Sampun Gus antawis 8 tahun. Lah terus anak bojomu piye? Kula dereng rabi Gus. Lah umurmu piro? Lek mbok tepat kalau semanten tiyang jaran niku antawis 3 dosa gangsal dereng rabi. Lah niku lho nggih seorang Gusmi syariat nggih digawe, hakikate nggih digawe, awakmu saiki mulia. Mulia rabiya nata rumah tangga nyambut gawe sing apik. Nah ngoten niku lho nggih. Lek awakmu butuh sowan ziarah makam-makam sak perune wae. Tawasulan, wangsul. Kalau butuh nginep nggih seminggu maksimal kalih niku pun dangu-dangu. Bahaya. Sebab napa nggih? Wali itu kan ibarat cahaya dari Allah. Sinten sing terlalu dekat kita ini boten kuat akhirnya saged owah. Niku pertama nggih, mondok teng makom. Niku sangat tidak dianjurkan. Cekap sak perune kemawon. Lah, kedua enten malih. Melek bengi. Pun boten perlu zaman sakniki. Melek bengi pun boten perlu. Artinya hidup normal. Jam 12 dalu mapan sari. Nggih. Lajeng nggih menawi terbangun salat tahajud, tapi nggih niku boten patik penting. Yang terpenting adalah ketika mendengar suara as-sholatu khairum minan naum langsung tangi. Itulah yang betul. Sholat jamaah datang masjid tapi mau sholat. Injang jalan-jalan. Lajeng mangke menawi saged nggih sholat duha terus nyambut damel. Itulah hidup yang sehat. Pun betul lu melek-melek bengi niku. Kula kemutan. Antawis tahun 871. Jam 1 dalu diutus Gusmi sowan Mbah Yai Mubashir Mundir jam 1 dalu. Pun memang Mbah Mundir kan salah satu keahlian adalah membaca iki sapa. Begitu kula sowan jenengmu sapa? Kalau begitu dugi niku pokoke pun mapak kula.
Nami kula Sabut Panoto Praja, Yai. Oh, bin Hamim, maksudnya bin Jayuli, bin Usman, bin Sahal, ngoten-ngoten niku. Lajeng kula dipun ajak mboten kamar. Milai setengah kalih ngantos jam 3. Lajeng kula diutus tilem wonten ing kamare santri niku. Jam 3, jam sekawan pun dibangunaken. Biyen Mbah Mundir niku menawi subuh niku kan santri itu dipun bangunnya kalih beto senter sing panjangnya tunggal meter ngoten dipun tutuki. Lha kula nggih tasik ngantuk nembe tilem tunggal jam. Tapi akhirnya ketuk tetep tangi wudu terus badhe jamaah teng masjid kepake Mbah Mundir badhe ngimami niku. Panjenengan cermati dawuh Mbah Mundir. Wong melek bengi. Terus akhirnya waktu adzan mapan turu. Subuhe ilang. Kuwi ora oleh apa-apa malah dadi bencana. Kula kaya mboten dawuh Mbah Mundir niki. Terus artinya hidup normal kemawon. Salat ingkang leres. Kula kaya mboten wekdal acara haflah wonten Pondok Ploso. Gus niku dawuh, zaman sakniki ibadah ingkang nyoto. Napa menyangkut perkawis salat 5 waktu. Ora usah maca nyeleneh, ora usah bergaya koridor adah. Salat genah ke sujud 5 waktu genah. Ngoten lho nggih paham jenengan nggih. Niku estu. Wong Gusmi niku nggih. Memang seorang Gusmi saking hebati Gusmi nggih. Mami dolanan karambol ngoten nggih. Ngetos karambol nggih. Dolanan karambol. Duhur, asar, maghrib, isya tidak beranjak dari situ. Cara munggih tiyang Gusmi kok gak tahu salat. Oh, panjenengan kula aturi. Ada kisah yang paling terkenal di kalangan Pondok Ploso, tempat di mana Gusmi dilahirkan. Yang paling terkenal. Ketika Gusmi usia sekitar 6 tahun, nggih. Pada saat itu ada seorang kiai tasawuf wonten ing kota Jombang, asmanipun Mbah Roli niku sedo kabundut. Lah Mbah Jayuli ibunya putra mboten pat ingkang dipun ajak niku Yaidin kali Yaidah kaya mboten pat takyah dateng Jombang. Ingkang dipun tinggal salah tunggalipun Gusmi tasih usia 6 tahun niki. Lho kula ingkang critani niku saksi ajengipun Yai Sodakoh, Yai Ahmad Sodakoh Kota Kediri. Ingkang kala semanten dipun utus Mbah Jayuli nenggani Gusmi keranten bapake badhe tindak niki. Mbah Jayuli niku bapake Gusmi. Kalih garwane kalih kakang Gusmi takjah dateng Jombang Jawa Timur. Alangkah kagetnya Mbah Jayuli niki, putra ingkang asmane Gusmi pun lenggah pun berdiri teng mriku nyedeki nenggani jenazahipun Mbah Romli niki. Mbah Jayuli niku kaget lho. Aku mau budal saka Pondok Ploso, anakku ki nengok omah. Lah kok saiki anakku kok ning kene? Akhirnya tangklet dateng Nyai Romli. Nyai, kok anak kula teng mriki? Jawabanipun Mbah Nyai Romli, leres Nyai, putra jenengan niku nenggani Mbah Romli sampun setunggal minggu niki teng mriki. Lho padahal Gusti teng Pondok Ploso nggih enten. Kula niku setelah Gusmi sedo antawis 40 hari, kula dipun critani kalih Nyai Rodiah, jadi ibu-ibun. Dawuh teng kula, Le, bapak mungkin memang mulai cilik memang aneh, tapi yo luar biasa Le. Tahu suatu hari bapakmu kan nyambangi aku, niku teng dalam pendopo niku, jagungan karo aku Le, wong loro tok. Lah, tengah-tengah jagungan Le, kursi pitu ning kiwa tengene bapakmu iki Le, kuwi dadi Gusti kabeh. Jadi kursi pitu ki dilungguhi bapak. Ki pitu bapakmu ya melu ngomong kabeh. Cocok leres ingkang dipun ngendikaaken salah satu karapan sak bokote jalane adalah bisa berada di beberapa balaput bersamaan. Teng mriko enten ngantos menjadi 7 tempat. Karomah seperti jane sak pundhun mboten enten. Tapi ingat lho nggih, Gusmi dulu ketika ditanya hal niki Gus,
wonten ingkang ndikaaken jenengan niku lah bisa berada di beberapa hal bersamaan. Napa jawaban Gusmi? Jangan percaya dengan isu seperti itu. Lah niku lho nggih. Mboten ngaku. Pramila Gusmi niku Masya Allah selama hidupnya menutupi kewaliannya. Bahkan Mbah Yai Mubashir Mudir Kota Kediri nate dawuh, Gusmi itu sepanjang masih hidup Allah menutupi kewaliannya. Tapi setelah Gusmi meninggal dunia kelak Allah akan membuka kewaliannya. Ternyata leres setelah Gusmi sedo. Jenengan kula aturi niki lho saksinipun Yai Tobroni niki. Panjenengan keliling dunia bahkan nggih mboten bakal manggihaken piyantun ingkang sedo, Masya Allah dengan petakziah yang luar biasa. Bahkan ketika disolati jenazah niku sampai 105 kali. Itu pun ribuan dengan orang yang bergantian. Sakti pun Yai Tobroni kuwi mondok wonten Ploso mriku. Padahal kalau sepatut nggih HP dereng enten. Nah, terus luar biasa Gusmi niku 105 kali. Itu hanya seorang Gusmi. Dados intinipun monggo panjenengan istiqomahaken nggih. Yang istiqomahaken nggih. Derek Jantiko Mantaban niki kagungan guru ingkang istimewa asmanipun Gusmi. Mugi-mugi beto barokah ingkang ageng. Cita-cita kita mugi-mugi problema keruwetan hidup kita teng donya niki berkah saking Jantiko Mantap dipun paringi tuntas terbenahi. Allah paring kemudahan, kita dipun paringi padang nyaman dunia wa akhiratan. Kula mboten pareng matur kata-kata ingkang jelas. Mugi-mugi Jantiko Mantabah monggo kita sedekah ingkang kula aturaken kalau 5 waktu adalah senam olahraga yang paling baik. Di samping memang diwajibkan oleh Allah datang kita sedaya salat ingkang bab ngeten nggih. Kula niku asring sangat Bapak Ibu dipun curhati kalih para orang-orang tua. Nyuwun sewu Gus. Kula susah, sedih sangat Gus. Napa Bapak Ibu? Anak kula salate niku angel. Niki akan terjadi pada anak-anak kita sendiri. Niki astu. Kula wangsuli malih. Musibah yang paling ageng tentu di dalam musibah keluarga lho nggih. Anak lek gak diubrak-ubrak gak gelem sholat, bahkan diubrak-ubrak panggah gak gelem sholat. Wah, pun niki termasuk musibah wong tua. Niku estu. Pramila kalau selalu matur datang termasuk Yai Mustafa niki putra kinasih Mbah Yai Dimyati, yaitu dan para kiai-kiai nggih. Nuwun sewu. Panjenengan di dalam mendidik santri jangan hanya mendoktrin ilmu saja, tapi ada yang tidak kalah penting adalah penekanan sholat 5 waktu. Niki penting sangat nggih. Bab jujur nggih mawon nggih, mboten seketik Bapak Ibu ngaten. Padahal Gus nggih, anak kula nate mondok 8 tahun lah ngoten. Tapi dugi wiriya salate niku angel. Penting pasti akan terjadi pada anak-anak kita sedaya. Salat iku estu. Oh nyuwun sewu. Jenengan kula atur nggih. Ada kelompok minoritas di Indonesia ini, minoritas tapi nggih wonten kalangan kelompok kecil lah, piatut sing rada semi-semi pertapipan atau mungkin gus-gus sing rada-rada ndukun, ora ketok salate dianggap juragan kuki salate ning Mekah. Ngeten iki pun mboten enten Bapak Ibu nggih. Imet-imet pun mboten enten. Kula kan matur. Ilmu laduni langsung dari Allah sudah diambil. Bahkan kula get mahtan iki. Manusia terakhir yang oleh Allah diberi ilmu laduni hanyalah Gusmi saja. Ngaten pun mboten enten. Sok ya ada imet seperti ini. Niku pun mboten enten. Memang Gusmi seperti itu, tapi itu kan Gusmi. Manusia yang oleh Allah diberi
kelebihan sing boten karu-karuan. Nyuwun sewu. Kalau injang wonten ing desa pundi wau? Karya kula kan kula critakaken. Gus Mik dulu antawis tahun 80 kan remenane lenggan wonten Masjid Aulia Stono Gedong Kota Kediri. Sing ten enten wali wah kuno asemipun Mbah Wasil. Remenane lenggah teng mriku. Lah, pada satu malam Gus Mik lenggah mulai jam 12 dalu ngantos adzan subuh. Nggih ngoten niku kebiasaanipun. Begitu adzan subuh, Gus Mik dawuh, sing biasane salat jamaah ning masjid, saiki wudu mlebu ning masjid. Sing urung tertarik salat mulih. Ngoten niku. Leres ya? Sing urung tertarik salat mulih. Gus Mik kan orang yang niki wajib balik insirah, jembar manah, mboten maksa ibadah. Sak lek buka pangeran hidayah. Lah ajeng Gus Mik niku ngenten daud dan sasunggalipun tiyang sing biasane istiqomah salat jamaah subuh. Awakmu melu aku melaku golek kopi. Akhirnya melampah antawis 3 menit pikantuk warung kopi 3 menit. Lenggah teng mriku 3 menit warung ngopi ini 3 menit. Ajeng sak wangsul datang masjid malih berarti kan 1,5 jam. Leres nggih, 1,5 jam. Loh, anehnya dumugi masjid Tono Gedong niki lho nggih. Adzan niku dereng mantun. Nah, 1,5 jam cara logikane kan matahari sudah terbit. Iku gaya ora salat. Seolah-olah salate ning Mekah nipun mboten ngoten niku pun konyol ngoten niku nggih. Pun kesimpulanipun mugi-mugi kita dipun paringi selalu sehat. Nggih, dipun paringi panjang umur ingkang berkah. Sedaya mugi-mugi dipun paringi husnul khotimah. Nggih, anak-anak kita terutama nggih, mugi-mugi masa depanipun dipun paringi tertata dengan baik. Dunia akhirate mugi-mugi dipun paringi sukses. Yai Musyafa paringi kekuatan lahir batin di dalam memperjuangkan jantiku mantap wonten ing daerah mriki. Sebab nggih nyuwun nggih. Walau jantiku mantap niku kegiatan saya. Nggih dereng tentu sedaya piyantu niku remen. Kula kemutan nalika zaman Gus damel acara niki nggih. 86. Kala semanten niku nggih nyuwun sewu. Kathah kiai sing mboten remen wonten daerah Kediri. Bahkan yang paling fenomenal ada salah satu pembenci Gus Mik. Piyantun sing pemangku pondok Quran, coba itu. Pemangku pondok Quran boten remen kalian jantiku mantaba. Ya itulah manusia. Pramila Gus Mik ndamel siiran. Robbana aghfir lana dhahira wa batinan. Mugi-mugi kita dipun paring manah ingkang sae. Dunyane penak, akhirat penak. Mugi-mugi menjang wonten akhirat derek rombonganipun Gus Mik, rombonganipun Rasulullah. Kita niki mugi-mugi terdaftar kelebet sepertiga dari umat Muhammad ingkang mlebet swarga tanpa dihisab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syafi'ina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anbiya mursalin wa ulil asmi al-hamsi minar rusul wa jami'il malaik al-muqarrabin. Al-Fatihah. Salatil awliya al-mutaqaddimin wa man dzakarna asma'ahu fi fatihatina wa man dzukira fi dzikril hafilin. Al-Fatihah. Syekhina wa murabbi ruhina Kiai Hamid Jajuli Gus Mik wa zaujatihi Bunyaimi rahimahumullah. Al-Fatihah. Sesepuh wassolihin al-makburina fi hadi idairah, khususon Mbah Yatim Yati rahimahumullah. Al-Fatihah. Tiang sepah kita ingkang sampun sedo, bapak ibu kita ingkang sampun kapundhut, khususon Mbah Kusno wa zaujatihi rahimahumullah. Al-Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, kama araftana la haula wala quwata wala lana fawatna wa qalna murana wa muskilatina ila hadratika wala hadratika. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami, dosa-dosa bapak ibu kami. Ya Allah, panjangkanlah umur kami, selamatkanlah dunia dan akhirat kami. Ya Allah, mudahkanlah urusan dunia dan akhirat kami. Ya Allah, mudahkanlah kami di dalam membina rumah tangga agar terwujudlah sakinah mawaddah warahmah. Mudahkanlah kami di dalam mendidik anak-anak kami agar terwujudlah solih solihah, sukses fid dunia, sukses fil akhirah. Ya Allah, anisna bi mautatil ula wal wiladatis saniyah wa ahdina bil hayatil baqiyah fi hadhihi dunyal faniyah. Ya Allah, nyuwun datang panjenengan kami ini ketentraman lahir batin, kebahagiaan lahir batin, kiat iman, istiqomah taat datang panjenengan bi husnil khotimah. Ya Allah, salimna min dulumati qulubina wa aqdari qulubina wa atnasi qulubina wa syi'ati qulubina. Ya Allah, nawwir qulubana bi nuri hidayatik kama nawatal addo bi nuri samsik. Ya Allah, nyuwun datang panjenengan kami ini pecinta jantiku mantabah, penderek semua anak Quran, pengamat dikul hafilin, santri-santri kusmi, khususan kiai musyafa sekeluarga beserta santri-santri. Panjenengan takdir, panjenengan qadar bahagia fit dunia, bahagia fil akhirah, bejo fit dunia, bejo fil akhirah, wilujeng fit dunia, wilujeng fil akhirah, wasalmin wa iyyahum min dhaikid dunya wa dhaiki yaumil qiyamah fil alamina innaka hamidum majid. Al-Fatihah. La hadrati syahidu si'ari syekhina wa murabbi ruhina Kiai Hamid Jazuli Kusmi. Al-Fatihah. آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين. آمين. يا حليم يا حنان يا ملك يا مبين ولا نطلب شيئا إلا أنت يا معين. آمين. ربنا استقم ذكرنا وذكر الغافلين واجمعنا في الأبرار خيارك الفائزين. آمين. شكوناك ربنا مبدع في نفسنا لتغفر لنا وفاء ولتحسننا. آمين. يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين. بدوام المعرفات أتم لقاءنا بحضرتك إلهنا يا إلهنا. آمين. يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين. سألك الاستقامة في تذكرك واستقامة في تشكر نعمك. آمين. يا الله يا رحمن يا رحيم
يا كريم يا كريم أنعمنا بنعمتك يا أرحم الراحمين ارحمنا برحمتك يا لطيف يا خبير نجنا من المحن يا قوي يا متين أنجنا من الإحان يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحكيم وأنت يا جليل بجلالك أثبت الإيمان ربنا خير المنزلين أنزل المنان آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحكيم وأنت ربنا أحسن لنا ظاهرا وباطنا مع حسن ظن بحضرتك يا منان آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحكيم وأنت فقيرا panjenengan nantosi kula niki lahir batin sarana manasai kang suci amin ya Allah ya Rahman ya Rahim anta jawadul halim wa anta wa ya alimu lana ilman mu'amalan ولرعيتنا علما يدخل الجنان آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحكيم وأنت القرآن كلام الله الحنان وأدخلنا بذلك فرادس الجنان آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحكيم يا حفيظ يا نصير يا وكيل يا الله بارك لنا ولهم أجمعين يا الله بجودك يا جواد يا وحيد يا صمد اجعلنا من الفائزين فوزا في الأبد آمين يا سميع يا بشير يا وجيد يا أحد سألناك النعمة لا تحصى أنت المعاد آمين وأنت صاحب كن فيكن إذا أردت شيئا وجوده أنت مريد المراد آمين يا غني يا حميد ويا رزاق قد رجونا سلامتنا في الدارين فقض آمين يا الله يا رحمن يا
عرشك العظيم حسن جميع ما قصدناه من ذكرك والتشكر في الأوقات آمين. يا علي يا عظيم يا قهر بفضلك سلمتنا من الأهوال والآفات آمين. يا سلام يا سلام يا قاضي الحاجات يا رفيع رفعنا عندك أعلى الدرجات آمين. يا أول يا أخير سألناك بعدلك رضا أم مقرونا بحسن الاعتقاد آمين. ربي رب العزة قنا من المفسدات سلمنا من الأهوال ومن المهلكات آمين. لقد حقق كان مكتوب في فرقانك من عرفك بجدك في جنتك آمين. بجاه النبي صلى الله وسلم عليه وآله والحمد لله آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلي وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد الناعم حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد الذي من خرق بمركب المساق وعلى آله وصحبه وسلم وأجري لطفك الخفي في أموري وفي أمور المسلمين يا رب العالمين. بسم الله ربي الله حسبي الله توكلت على الله واعتصمت بالله فوضت أمري إلى الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدني واهدنا ووفقنا الحق من الطريق المستقيم ببركة ختم القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم. واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم ويا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة ختم القرآن وأكرمنا بكرمة ختم القرآن وشرفنا بشرفة ختم القرآن وألبسنا بخلعة ختم القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة ختم القرآن وارحم جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم بحرمة ختم القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة الشفيعا وعلى الصراط نورا
وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا بحرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء. وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين الطيبين الظاهرين. اللهم انصر سلطاننا سلطان المسلمين وانصر وزراءه ووكلاءه وعساكره إلى يوم الدين واكتب السلامة والعافية والحجاج والوزاد والسافر المقيمين في برك وبحرك من أمة محمد عليهم أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وذكر الغافلين إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا وقرة أعين محمد صلى الله عليه وسلم وإلى حضرة أشهد القادر الجيلاني وشهد الشيخ أبي حامد محمد الغزالي وشهد الشيخ الحبيب عبد الله بن علي الحداد رضي الله عنهم إلى حضرة شيخنا ومربي روحنا كي حمجاز الكسب وزوجته وإلى حضرة جميع أهل القبور من المسلمات والمؤمنين والمؤمنات إلى يوم القيامة خصوصا من ذكرنا في فاتحتنا ومن ذكر أسماءهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم ولا تفتنا بعدهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم يا الله إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرة الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقدار العظيم. جزا الله عنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على Muhammad. Ingkang badhe sungkem dimulai ibu-ibu riyin saking arah ler mriki nggih. Masuke saking arah ler mriki. Terus nggih. Ibu-ibu riyin kono dikei pintu Mas. Dikei pintu. Wis. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Langsung mboten usah. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala
يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد
وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على
صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم
صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم
وسلم اللهم صل على محمد عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل
عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم
وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا
صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم يا ربي صل عليه وسلم الله صل عليه وسلم اللهم ربي يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم
وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على
يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه
وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على
على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد
يا